Okay. Okay. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. اهلا وسهلا. ايوه. راه الضوء. نزيدو له الضوء هذا. Bientôt, bientôt. Schatje, ik zweer dat hij zingt. We climbed the mountain through turkey balls. Wat? Het refrein is We climbed the mountain through murky holes. Turkey balls? Belachelijk. Turkey balls? Oké. Ik ga de tekst op YouTube Music checken. Oké, Google. Stoppen. السلام عليكم. السلام. صحة فطوركم. أهلا وسهلا. مرحبا بكم. سليم. عودك جراي. On va faire. Bon, الدورة. Je sais pas. راني زدت له mais peut-être que la caméra راهي ليكم. Voilà. معليش يا ودي معليش. تاع les invités هكذا ما يقولكش بلي راني حقرتكم. What? No. No. Voilà le lien. هكذا ما يقولوش بلي مانيش نمد الصلاة. Bon, il faut pousser un petit peu là. Voilà. Voilà, on va l'éteindre alors. الغناء والتبهليل هذاك. ولا خلاص انا. Voilà, tout est prêt maintenant. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا وسهلا. غادي نسيو ولا كاين ال son. السلام عليكم حصور. Voilà, il est là. Allô, allô. راني منقصه عليه، راني نشوف les appels manqués. والله la goutte d'or كي داير. راكم مقلشيني والله. الله يسلمك خويا، الله يفكرك بالشهادة. الله يفكرك بالشهادة والله. انا كم بلي bon باش ندخلوا directement في ال débat هذيك، فهمني، هذيك البنت هذيك اللي حرموها مسكينه من ايمان، هذيك ايمان خليف. Elle est déjà une championne, tu vois، زعما هذه زعما جديدة، راهي في 2018 la carrière تاعها تقلعت، نقولوا حنايا ماشي تقلعت mais elle a gagné، فهمني، des médailles، فاهم، championne du monde هذه. Donc هاد الخطرة هذه سرقوها في la médaille d'or. علاش؟ J'étais vraiment choqué، على بالك والله j'étais vraiment choqué. قال لك بلي هي زعما عندها ما عندهاش اخلاق تاع بنت. صافي من 2018 هي فاهمني عندها des médailles d'or et cetera. وعلى بالك هاد الكلاب هادو اللي حرموها من la médaille d'or هادي جابوها politique باش نقول لك، parce que l'Algérien واش يدير؟ يديروا له كلشي باش يحبسوه، كلشي يديروه باش يحبسوه، فهمني. Même هذاك بنزيما وحرموه من la Coupe du monde، capitaine l'équipe nationale française. Le musulman et l'Algérien, زعما c'est le noir américain في les années 50. راك فاهم؟ Donc هاد l'affaire هادي تاع هاد البنت هادي، ها ايمان شلف ولا خليف، خليف ولا خليف ولا شوية انا يعني خليف، هادي راهم حقروها. Et j'aime bien que زعما تاوعنا مانيش نحكي ولا ال gouvernement ولا les influenceurs هادو يعرضوها عندهم ويخلوها تحكي، لازم يقفوا معاها tous les Algériens اللي يديروا les chroniqueurs, ceux qui sont زعما contre ال gouvernement، اللي راهم مع ال gouvernement كاع. Ça concerne اختنا، فاهم، algérienne musulmane، وراهم سرقوها، راهم حقروها، tu vois. الحقره ماشي مليح. ولا نتوما اللي راكم تاكلوا في روحكم هذا ومنا يا تبون عطيني هذه يا تبون منا، ولا خرجتوا بهذو les vidéos و vous allez نقولوا حنايا تعاونوا اختكم هذه اللي اسمها ايمان. لا نستعرف بك بلي انت تحب بلادك، انت تحب بلادك، فاهم. انس هذاك اللي عيطوا له مرخص هذاك parce que déjà عطيته في الراس، انس تيما ولا انس كيما ولا هذاك المرخص هذاك ثاني انا واحد من الناس رحت له direct وخطره زاد سبني ومن بعد بلوكاني et cetera. انس تينا هاي هضر عليها خويا، هذا عندك كيما عرفت هذاك اللي ضربه مرة بصفعه وجبته لكم سيد الرجال، هذا اللي ضرب امراة بصفعه champion du monde. ولا خو قال لهم صحيتو خوتي صحيتو، هيا روحت له normal على بالك. تاعنا اللي يضرب النساء هذا ماشي راجل، هذا c'est un bâtard. وانت تاني كيفاه؟ ها واش قلت له هكذا باش ما يجيش يقعد يبكيكم يقول لكم انا سبيتها. صح على الاخر والله صح. صح فطوركم، صحيت، الله يسلمك. Alors لا، هادو العباد هادو يحبوا نقولوا حنا بلادهم وارضهم وارض جدودهم، يروحوا لهاد العباد اللي حقروا une Algérienne في la finale، حقروها في la finale، فهمني؟ على بالهم باللي غايتدي la médaille d'or parce que c'est une championne. حرقوها وجابوا لها العفسة باللي زعما كيا c'est un مش عارف انايا، كيما عم يقولوا هما، قال لك هذه راجل ماشي مراه، هذه راجل. يا خويا، خلق ربي هذاك، خلق الله ما يشاء، راك فاهمني؟ حقروها normal. وهاد المرخص هادو اللي عيط لهم les Européens، les Américains، هاد العباد راجل يقول لهم باللي انا je suis une femme، زعما هكذا، je suis une femme، وعنده الحق هكذا. وعلى بالك يدخل في les toilettes تاع les femmes، يدخل في الحمام تاع les femmes، راك فاهمني؟ الحبس تاع les femmes، هو راجل، راك فاهمني؟ هي هاد العيبه تاني نواجبهم انا، على بالك نقول لهم بلي écoutez، je suis un chat، ودني، je suis un chat، فاهمني؟ Miaou، viens m'adopter، miaou. كي دايرين قوم لوط ربهم، معليش، والله مراة ولات راجل، راجل ولا مراة، يجيك normal يقول لك oui، je suis femme، moi transsexuelle، femme woman، مراة، راجل وليت مراة، انت دين بوك. ينرفوك خطرات، على بالك والله انا تنرفيت ملي شفت هاد البنت هذه مسكينه. la fin vidéo، على بالك la fin vidéo راهي عندي هنا، تقول هذه راهي تهضر من l'espace. La vidéo مضبه يا الرب، même le son مضبب، تسمعها مضبه هذا، ما تشوفهاش مليح. راكم تريشو، c'est ça. هذه ما على باليش حاصل، ما على باليش. انا واحد من الناس نقول لك باللي y a une Algérienne، une sportive de haut niveau، une championne، محقروها وداو لها la médaille d'or، داو لها la médaille d'or تاعها. والله نديروا لها cotisation شي نجيبوا لها وحده médaille d'or. والله سكارا فيهم هذاك الكلاب هذاك. شوف الحقره وين راهي، شوف تابي زعما l'Algérien يحطموه، ما يدير واش يدير، يحطموك normal. انت ما تعرف والو، انت ما تعرفش تقرا، انت ما تعرفش، ما عندكش la technologie، ما تعرفش تمشي، ما تعرفش تاكل، ما تعرفش تشرب، ما عندك والو، راك فاهم؟ Et pourtant حنا خير منهم، حنا خير منهم وخير من les Européens. تكون تشوف اش صاري في البلاد، خير منهم وخير من les Européens. الغاز à gogo، خرجوا شي عباد يسكنوا في الجبل، ها c'est pas mon problème. ها لا، انت تسكن في الجبل وما عندكش الغاز، انت لازم تكتب، تدير فيديو بالعقل. حنا تاني لازمنا زعما نسكنوا في رب الجبل وما عندنا لا غاز لا سيدي سكري، حلوا لنا حانوت تاع الغاز، ولا حلوا لنا مش عارف انا magasin، ولا باش نطلعوا الخرا تاع الغاز في الجبل et cetera. ما تجيش تسب، ما تجوش تسبوا هكذا. وين راك يا تبون نتايا؟ وين راه الغاز تاعي انايا؟ هذاك ما جاتش حاجة عيب. هذا السيد هذا نسبه normal، وهذا رمضان والله نسبك normal تاعي bras cassé، راك فاهمني؟ ساكن في الجبل وباغي زعما كيزيدو يوكلوك. ما عنديش الغاز، روح شري. ما عنديش القروع تاع الغاز، روح كري. شنو غادي نقول لك انا؟ بصح هذيك العفسة تاع يا تبون وين راح الغاز تاعي يا تبون؟ وين راح الغاز تاعي تبون؟ وين راح؟ انت قاعد في جبل ثم يا ربك، لا ما لا لا, لا تكنولوجي لا rien du tout، بغيت تقعد بهلول، انا قعد بهلول. اش غادي نقول لك انا؟ انت هاد العيبه صاير لهم العفسة زعما زوجوني وراح حقي تاع البترول، دير خرو هذيك هنا. والله عيتونا ربكم ب les vidéos تاعكم، راهم يسبونا العديان ب les vidéos تاعكم. انت عندك تليفون، دير فيديو في فيسبوك ومن بعد تطلع للطقبه تاعك تسكن وقاعد يسب في ولاد المدينه. والله هذا المرخص هذا قال لهم باللي انا مرتي في الدار وتربي الدجاج وتربي البقر وتربي الحمير وتربي هذه، ما تخرجش. ما انتوما اللي راكم في البلاد، مرتك تلبس الميني، مرتك تلبس تروح. الله ينعى دين بوكو، لقاك في قدامي انت على بالك نسبك من حزه ماهود. زعما كنت اللي تسكن في الجبل. راك خير ملي تسكن عندك صحاب المدينة، هذوك صحاب المدينة زعما قوم لوط. انا نسكن في المدينه، زدت في المدينه، الشيباني تاعي زاد في المدينه. ما عندنا لا mini-jupe لا العفسة هذيك، ما عندناش تاع الدجاج نربوا الدجاج، شوا ما عندناش تاع نربوا الحمير ولا البقر. حنا عندنا الحوانيت، السبيطار قدامنا. oui، ايش غادي نقول لك؟ ولا انت بغيت تسكن في هذاك الجبل هذاك وتقعد تما isolé، ها قادر دير حاجة في حياتك؟ لا، قعدت تما وقعدت تشرك في فمك باللي زعما انتوما هما حره، المراة تاعك حره، انت حر، روح صنع سنيك. اش غادي نقول لك؟ انت عندك سنة واحدة يا ربك، سنة واحدة دايرة croche-pied، دايرة هاك، عندها سنة دايرة هاك، سنة واحدة جاي قاعد يحاسب في ربنا. هذا عندنا والله سمحوا لي برك، انا je suis désolé والله. هادو يخرجوا من رحمة ربي، هاد العباد هادو مرخص والله. arrête والله، ماشي شاجين غير هنايا، فاهم؟ نمشيو. انا على بالك la famille تاعي مقسومين بين زوج، عندنا لاسكو MCO هادي، وكاين صحاب مولديه. اللي مقسومين بين زوج حنا على بالك. واه مريومة، السلام عليكم. تيارت GS GSMT حمو، كل واحد عندها لاخر، c'est normal هذه يعني، كل واحد عندها une équipe، كل مدينة عندها équipe. Il est là، notre grand frère est là. لا فرق سمعت. شوف، السلام عليكم زكريا، vas-y parle. quand je te dis سلام، tu réponds السلام عليكم. ouvre ton micro يا الرب. كي داير؟ واي لا، الحمد لله الحمد لله. انا نحكي لكم على هذيك البنت هذيك. bon، راه معنا زكريا، هذا مروكي عايش في فرنسا وما يعرفش التاريخ تاعه. donc y a une sportive algérienne، الله يبارك، راهم حقروها وداو لها، ما خلاوهاش تكمل، نقولوا حنايا في la finale، فهمني؟ la finale، حبسوها في la finale parce que على بالهم باللي غادي تدي la médaille d'or، على بالهم، كان على بالهم كون حبستوها في le premier jour تاع ال tournoi تما تحبسوها، ماشي حتى كي توصل la finale ايا وتحبسها انت واحد المرخص. والله هاد الصوالح هادو il faut pas، هاد الصوالح ما لازمش تخليهم يفوتوا، d'accord؟ ما لازمش تخليهم يفوتوا. oui voilà، واه ال son راه كاين. ما لازمش تخليهم يفوتوا. voilà، ال son راه كاين. voilà، الاخر عطاها، خفت خفت زكريا. معليش، on s'en fout. donc هاد البنت هادي زعما لازم يوقفوا معاها تاعنا، يوقفوا معاها تاعنا اللي راهم نقولوا حنايا حمو فريحة MCO 1975. واه فريحة، الله يرحمه مسكين، هما راهم قالوا بلي زعما توفى فريحة. واه l'ancien تاع ال MCO هذيك، انا نعرف الجول يعيطوا له، شنو كيعيطوا له؟ الجول عينوس ولا عن je sais pas، نسيتها. كانت عندها قهوة في Place d'Armes في وهران، والناس الجول تاع ال MCO والناس نيشان. وعليكم السلام شيريف دي زاد، صاحبك راح على بالك، جا وهرب زكريا هذاك، رجع طلعته كي طلع اللعب صح، معليش. donc هذه اللي نقول لكم بلي زعما نعاودها ونعاودها، فهمني؟ يعني championne algérienne هذه مسكينه راهم حقروها، هاي راهم حقروها مسكينه، ايوا. سموها ايمان شليف، ايمان شليف، مانيش عارف والله ما نكذب عليك. انا فاش راني شوية حوست عليها partout، bon لقيتها في الويكيبيديا كاع اللي نقولوا حنايا sont tu vois 2022، 2018، 2022، tu vois، c'est une championne. هذه هي، c'est une championne. انا اللي ما فهمتهاش c'est que ما دارتش une conférence de presse. تو انا ما عطاوهاش قيمة ولا كيفاش ما دارتش une conférence de presse، tu vois؟ شنو نقولوا، جلابه، ما دارتش une conférence de presse، ما جابوهاش dans des plateaux télévisés algériens. حوست عليها partout. بالك هاد العفسة جديده، je sais pas. اللي على باله يطلع يفهمها يا اخي. اللي عندها شي معلومات على هاد la championne اللي عيطوا لها ايمان شليف يطلع ويفهمنا العفسة هذه. Jusqu'à maintenant j'ai rien compris والله. هي دارت une vidéo، اسمع اسمع مليح شنو نقول لك، دارت une vidéo بصح مضبه، فيديو مضبه على بالك والله. نور الدين ici مانيش نشوف مليح معايا، كبرت يا الاخر والله كبرت. شفتو شو ال live تاعي تاع الاول؟ هذاك هو رمضان تاع الغربه. Je l'ai fait، راك فاهمني؟ C'est moi qui ai fait ce choix. مانيش جاي نبكي، كاني نوري لكم، راني نوري لهادو الصغار هادو اللي هم غادي يقول لك نروح l'Europe على بالك نضرب وحده قاوريه. اسكت غير هاك، انا تعرف ولا ناكلهم وانتوما l'Algérie على بالك شعب قهوي غادي تشبع ماكدونالدز والله. نوردين ici on t'aime beaucoup monsieur. الله يبارك فيك خويا، والله انا ثاني واحد من الناس نحبكم. حمو اهلا وسهلا، الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك والله الله يسلمك يا اخي، والله الله يسلمك. انا ثاني نحبكم يا اخي والله. Je peux pas rester sans faire de live ولا نحكي معاكم هكذا ولا ماشي العفسة تاع واحد يشيع وكل شيء. ما مليح واحد يشيع، نشيعوا شويه. راني سلت لكم هذاك le lien هذاك، الله يرحم الشوابين. زعما شفت la vidéo تاعها هذيك اللي دارتها هاد البنت، ها هاد البنت هادي دارت فيديو، ايمان هاي دارت فيديو بصح كلشي مضبب، la vidéo مضبه على بالك، la vidéo مضبه ما تشوفهاش مليح. الهضرة ثاني تقول راهي تهضر في قوطي هكذا، هما عندهم تليفون صغير تقدر دير به نتايا فيديو يخرج vidéo HD et cetera. انا 2023 ما بقاش ال HD، راه فوق ال HD دروك كاين ال HD وكاين العفسة تاع كان SPT 4 دروك ولات 8 ومانيش عارف دروك ولات، فاهمني، اي حاجة من الفوق راك فاهم. هاي حتى واحد ما عنده ما personne والو، rien، ما عندكمش معلومات. هذا راكم تسمعوا بها شكون كيما انا. بصح ويكيبيديا ما هضرش عليها على بالك، جوجل ما هضرش عليها بلي زعما سرقوها et cetera. من 2022 العفسة تاع l'Afrique وتما حبست، تما حبست. ودروك انايا شفت باللي راهم حقروها et cetera. Mais écoute، هذاك اللي دار la vidéo قال بلي حقروها وقلعوا لها la médaille d'or، il a pas donné des explications، tu vois. هذه اللي شفتها انايا في تيك توك، شفتها في تيك توك. وتيك توك على بالك les vidéos فيهم غير maximum تاع صحة 4 minutes، tu vois. هما قالوا غير حقروها من هذه، ils ont pas donné les détails. انا في هذه مخلوع. Non, c'est bon, ça va, c'est trop tard pour toi. Ça y est. C'est bon. Voilà. استنى تشوف، استنى 2 minutes. هذه ايمان شريف، ايمان، لا، راهي في التيك توك، هي راهي في التيك توك. ايمان شريف، voilà، ايمان شريف. Non, c'est pas ça. Ah, Iman Khalif, c'est ça, ouais. Ah, Iman Khalif. هذه هي. طب. Bon، راهم دايرين la musique، هذه هي. ماشي هادو غير la musique وصاي. شوف زعما واش راهم يقولوا عليها. C'est une championne. استنى استنى، كاين واحد راه يهضر عليها. استنى، هذا وين دار la vidéo جديده، حاجه جديده، غادي نسمعوا واش راه يقول. Allez. Vas-y, نشوف نقراو هذه. Pas toi. Allez, c'est bon, ça roule. من نهائي بطولة العالم للملاكمة لأسباب صحية. السلام عليكم l'équipe، normalement كاع سمعتوا واش صرا البطلة الجزائرية إيمان خليف اللي تم اليوم إقصاؤها من نهائي بطولة العالم للملاكمة لأسباب صحية على حساب اللجنة الأولمبية وعلى حساب تصريحات البطلة. قالوا لها عندك واحد الصفات ما يخليوكش تشاركي مع النساء. هذه عفسة ما يتقبلهاش العقل. علاش؟ Cette championne participait déjà في بطولة العالم اللي فاتت، في les Jeux Olympiques، في les Jeux Africains et cetera. Donc pour dire que elle a un problème hormonal، par exemple ارتفاع نسبة التستوستيرون يلقاوها في تكيس المبايض، problème تاع la surrénale، les tumeurs، beaucoup de problèmes de santé. Il faut faire des investigations, il faut faire beaucoup de bilans avant de conclure et disqualifier هكذا brutalement un athlète. والعفسه اللي تغيد اكثر انه التنمر اللي شفناه في les réseaux sociaux، تعليقات في شهر رمضان، ما تشرفناش كاع، عيب علينا، parce que التنمر حاجه كاع ماشي مليحه، خاصه في هذه الامور. On est tous avec cette championne وان شاء الله تبان la vérité. السلام عليكم. Voilà، هذا الاول اللي هضر عليها. داير la musique. لا، هذه في ورد، هذه في ورد. انا نقول لك champion انا راهي تريني في الصاله. كان غير واحد. شيرة شيرة بلاك ديباسي. حنايا كرياضيين ككل رانا راح نشوفوا تظاهرة كبيرة اللي هي ألعاب البحر الأبيض المتوسط، وخاصة أنها تكون في بلادنا في الجزائر في وهران. إن شاء الله احنا جميع الرياضيين رانا إن شاء الله رانا واجدين. مش خصها هذه. Elle est déjà une championne hier. Allez. Bon، نقعدوا la musique هذه، تبلك la musique. La musique. Attends، Tu vois، elle est déjà une championne هذه، على بالك. Mais هاد الخطرة ماشي عارف واش صرا. هاوليك محرز. Boxeuse, force à toi. J'espère que tu seras la première championne du monde algérienne. صار. Iman Khalif, Riyad, j'ai appris que t'étais une grosse boxeuse. Force à toi. J'espère que tu seras la première championne du monde algérienne. Iman Khalif, Riyad, j'ai appris que t'étais une grosse boxeuse. Force à toi. J'espère que tu seras la première championne du monde algérienne. Voilà. Iman Khalif. Qui fera partie de cette fête? On veut au moins un an pour M+. Je veux dire que il y a plusieurs noms, hommes et femmes. Mesdames et messieurs, bonsoir. Je suis Rima Marie et je vous souhaite la bienvenue au cœur des Jeux. D'accord, au cœur des Jeux. هذه تاع 2022. ولا شيء سوى الذهب هو حلم الرياضيين والرياضيات، وطعم الميدالية الذهبية يصبح أكثر تميزا عند الحصول عليها في المنافسات الدولية الكبرى، وهذا ما حصلت عليه الملاكمة الجزائرية إيمان خلاف التي أهدت بلدها ثالثة ذهبية في ملاكمة السيدات. خلاف تغلبت على منافستها الإيطالية السوتنا كانفورا بنتيجة 3-0 في نهائي دورة الملاكمة لألعاب البحر الأبيض المتوسط التي تستضيفها مدينة وهران الجزائرية. وفور الفوز وجهت إيمان التحية لمشجعيها، وكذلك أثناء تسلمها الميدالية من مسؤولي البطولة. الجزائريون تداولوا مقاطع من النزال وأشادوا بمستوى إيمان. هذو المصريين هذو اللي يهضروا عليهم. إيمان خلاف تعد أول رياضية تحصل على ميدالية عالمية في تاريخ الملاكمة النسوية الجزائرية، ذلك بعد أن وصلت إلى نهائي بطولة العالم للسيدات في وزن 63 كيلوغراما في اسطنبول، حازت على الميدالية الفضية حينها. فقد حلت حينها في المرتبة الثانية في تلك البطولة لصالح منازلتها الإيرلندية سارة برودهيرست، وحلت في المرتبة الثانية في تلك البطولة كما تظهر هذه الصور. ذهبية إيمان خلاف هي الثالثة لصالح الملاكمة الجزائرية في هذه الدورة، ذلك بعد فوز الملاكمتين رميساء بوعلام في وزن 48 كيلوغراما وحجالة خلاف في وزن 60 كيلوغراما. أكثر الناس فرحا بعد إيمان كان والدها، وأهدى ذلك الفوز للشعب الجزائري. الفرحة ما نطيقش نوصف لك، فرحه كبيرة. ايمان كي دات للشعب الجزائري ميدالية ذهبية، راني فارح بزاف. انا السند الاول تاعها، انا باباها، وايمان تبغي تخدم وبطله ايمان. الجزائريون عبروا عن فرحتهم بما حققته إيمان. مثلا هنا لنا تقول: كلنا إيمان خلاف، طريقتها في الاحتفال وهي حرة، دائما تخدم من أجل تشريف الجزائر وتشريف الراية الوطنية، ألف شكر ليها، وأي واحد يتنمر عليها فالنقص فيه هو، هل بهيئتها ضرت أحد؟ بالعكس، ألف شكر ليك إيمان، وإن شاء الله تكون عندك كلمة من ذهب في أولمبياد فرنسا. أما هنا هاجر لها تدوينة تكتب فيها: سيدات الجزائر في الملاكمة يبدعن بثلاث ذهبيات بألعاب المتوسط. حتى اليوم العاشر من دورة الألعاب تتصدر الجزائر الترتيب العربي بحصولها على 48 ميدالية، منها 19 ذهبية، تليها مصر مشاهدينا ب بقلاوه. راهي دايرة كراحه، انا نعيطوا لها بقلاوه mais انا ما نقدرش ناكلها، je peux pas يا صاحبي، فيا la diabète، مرض السكر héréditaire، فاهمني، ناكلها على بالك directement للسبيطار، الله يحفظك يستر. Oui، انا نكملوا هذه على هاد la championne. الله يسلمك خويا، الله يسلمك. ذهبية من أصل 44 ميدالية، ثم تونس ب5 ذهبيات من أصل 24 ميدالية. أما على مستوى كافة الدول المشاركة تحتل تركيا صدارة الترتيب بحصولها على 41 ذهبية، وتليها إيطاليا ب37 ذهبية، ثم فرنسا ب20 ذهبية، ذلك فضلا عن غيرها من الميداليات الفضية والبرونزية. مشاهدينا معنا عبر سكان وهران بالجزائر بطلة الملاكمة الجزائرية إيمان خلاف، مرحبا بك إيمان، ومبروك حصولك على الذهب. هل كنت تتوقعين هذه النتيجة عندما دخلت في هذه المسابقة؟ اولا السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لك اختي في Trading اليوم مع BBC. والله صراحة هذا تتويج هو تتويج كان جميل وجميل جدا، خصوصا انه هذه البطولة او هذه الالعاب اللي هي العاب البحر الابيض المتوسط كانت في وهران الباهيه في الجزائر، اللي بالك كانت تتويج بذوق خاص مع جمهور وشعب وجمهور خليف ايمان. الحمد لله كما كانت الميداليه الذهبية متوقعه بالك بعد بطوله العالم اللي تحصلت فيها على الميداليه الفضيه. الحمد لله على كل حال تم خطف الميداليه الذهبية في هذه الالعاب. وانت يعني مناطق القوة لديك في عالم الملاكمة، يعني طبعا هي رياضة كانت محكومة. La journaliste اللي تحكي معها نكرهها normal، هذه ثاني فهمني من هذوك الكلاب ما يبغوناش المصريين، نكرههم انا على بالك. حكرا على الرجال لفترة طويلة. أنت امرأة تدخلين هذا المجال وتخوضين هذا الغمار وتحصدين الذهب، يعني الآن هذا أين يضعك؟ أي مسؤولية أنت تقعين فيها بالنسبة لمن يطمحن لذلك من الجزائريات والعربيات؟ Tu vois، هما على بالك هاد العباد، هاد العرب هادو نساهم غير تاع فهمي، غير تاع فول وتاع ويقدر هكا فهمي وتشراك الفم. ما عندهمش وحده كيما تاعنا كيما هكا sportive فهمني، وين تروح médaille d'or والله premier ولا deuxième ما تهبطش، ما كانش. هادو نكرههم هادو الاسبانيول، هاد المصريين يا رباك والله. دير كلشي ما تجيبليش واحد مصري والله، بغيت تكرهني احكي لي على واحد مصري ما الخس. كيفاش نكملوا l'interview تاع حسن اليسي. اكيد لازم نوضح للمشاهدين انه خليف ايمان هي ملاكمة عالمية اللي بالك مركز خامس في اولمبياد طوكيو، مرتبه ثانية في بطوله العالم اسطنبول 2022. الحمد لله الميداليه الذهبية كما قلت لك هذه هي ميدالية كانت متوقعه، اللي بالك هذه الرياضة اللي ما كنتش نتخيل انه في يوم من الايام انه الشعب الجزائري راح يساند المراة الجزائرية، خصوصا انه هذه المراة هي في الملاكمة النسوية. الحمد لله على كل حال انه اليوم شفنا انه الجمهور الجزائري كان حاضر وكان يشجع. هذا جميل، لكن عادة يقولون عند كل ملاكم يعني نقاط قوة في توجيه اللكمات. هناك من يقول مثلا الخطاف اليسار أو الخطاف اليمين، وهناك من يصفها بالقبضة الصاعدة والنازلة. أنت أين نقاط القوة بالنسبة لديك من حيث اللكمات التي توجهينها؟ أكيد خليل إيمان تتميز بالك بعض اللكمات في بطولة العالم السابقة وين نشرت صفحة الاتحاد الدولي للملاكمة في بطولة العالم ضربة الخاطف الأيسر اللي دارت نسبة مشاهدة عالية. الآن خليل إيمان تتميز بالك بخاطف أيسر قوي. طيب ما هي اللكمة التي تخشينها؟ اللكمة التي أخشاها هي اللكمة اليمنى اللي لازم دائما علي يعني يتفاداها. شكرا لك إيمان خلاف البطلة الجزائرية في الملاكمة، شكرا لوجودك في Trending. La journaliste نكرهها على بالك، هالصوالح هادو ما نقدروش ندخلوا فيهم هادو على بالك والله. Je sais على بالي نقول لك بلي un garçon manqué c'est ça، mais c'est هذه هي، c'est زعما زادت هكذا فهمني، ماشي bon هذه هي خويا. دروك ما فهمناش علاش حاوزوها وعلاش l'ont disqualifiée، c'est ça la finale، disqualifiée في la finale، disqualifiée في ال début، حتى هي طيحتهم كاع كي وصلت la finale disqualifiée. كيما نقولوا حنايا coupe du monde deux équipes هكذا كاع فاهمني، premier tour deuxième tour et cetera حتى وصلوا la finale هي disqualifiée ويعطوا القلة الاخرين. ما جاياش فيها ان هذه، فيها ان هذه وغادي يكون فيها une enquête et cetera على بالك. وهي راهم هضروا عليها شوية ماشي حتى لتم. انا نحكي لك على العفسة تاع هاد الخطرة هذه. هادو les vidéos، هاد l'intervention هادي وتضحك هكذا، هادو قدم، هادو 2022، عفسه تاع 2022، راني درك على 2023. هذيك مازال راهي fraîche، راهي fresco هذه، راك فاهم؟ Oui. Non, c'est pas forcément الاخر. بني صهيون تلقاهم partout، تلقاهم partout، تلقاهم partout. عندك Orangina zéro تاعنا هذه والله. اللي عليك يقول لك باللي parce que راهم هضروا عليها، ما قالوش Oran، قال لك orange. Non, c'est Oran، c'est le nom تاع la ville d'Oran. كذب عليك، حنا باش ما ندوش معاهم، راك فاهمني؟ Parce que كون يقولوا Oran، هاد la bouteille هادي ندو فيها العفسة زعما تاع 30 ولا 40 سنتيم الحبة، كبيرة صغيرة، راك فاهمني؟ يكون عندنا droit d'auteur فيها، يدخلوا des millions، des millions l'Algérie، tu vois. Donc هو قال لك orange، non, c'est Oran. كذب عليك، راهي مكتوبة هنايا، c'est pas orange، اسمها Orangina. ها وهذه صنعت في وهران comme par hasard. Donc هاد العفسة هادي راهي sans sucre، معليش. وعليكم السلام خالد. ايه زبانك هكذاك تعشيت كيف فطرت؟ واه لاس فيغاس c'est بني صهيون. صهيون تلقاهم نتايا des consiglieri تاع la mafia، تلقاهم قادبين نقولوا حنايا les casinos، ils gèrent les casinos، tu vois. خاطيهم هما تاع مافيا تي، هما العفسة تاع دراهم يعرفوا يحسبوا. Oui, bien sûr. C'est quoi les casinos؟ Les casinos, c'est les mafias، c'est la mafia هي اللي خرجت هاد les casinos وهاد الصوالح. هاي les impôts، على بالك بلي les impôts c'est la mafia هي اللي خرجت les impôts. La protection. هاو حاصل، شنو نقول لك والله زبانة carrément، blanchiment d'argent. ولد خالي هما الاولى مالك زبانة. كي داير فطرت غاية؟ والله هاني درت live وريت الصغار تاعنا نقول لهم زعما هاوليك راه عندكم un exemple، فهمني؟ تخلي la famille تاعك ووالديك والفراش تاعك ودارك والحومه والشاشه والشيرات ولا فهمني الجوامع، راك فاهمني؟ 5 fois par jour تسمع الاذان، تروح تصلي انت وصحابك، ومن بعد في الليل ديروا لها طابله فيها الروندا والشانيه وهذوك الصوالح. والله انا من الخدمة جيت directement الماكدونالد، فطرت في ماكدونالد، ايوا وهذه هي. C'est ton exemple. Je suis là, regarde. Tu vas devenir comme moi. Alors viens, viens en Europe, viens. Alors, تبع كردون والله. واه صحة فطورك. واه تقول زابا صحة فطورك. واه Utrecht, c'est ça. Ah, Alkmaar, Utrecht. Ouais. Ouais. ايوا واش غادي نقول لك انا دروك؟ شفت هاد البنت هادي حقروها مسكينه، واي تشبه الولد، وهي تشبه الولد، ومن بعد تشبه الولد. كاين الراجل اللي يشبه المرأة. Alors كيف هادوك زعما كون جاو des sportifs هادو كيفاش؟ حنا ما فهمناش. انا دروك jusqu'à maintenant ما فهمتش علاش داروا لها هذاك، والله حرموها من la médaille d'or، حرموها من la médaille d'or. ما على باليش علاش، مانيش نقول لك personne ne le sait، ماشي مفهومه، tu vois. Même هي دارت une vidéo، راني déjà قلت عليها، راني déjà هضرت عليها، فيديو تاعها مغمومه مضبه، وما même هي ما مدتش pourquoi، ما مدتش pourquoi. قالت لهم باللي فاهم ما عندهاش، je sais pas، ماني فاهم فيها ترن مالك. J'ai pas suivi l'affaire. J'ai pas suivi l'affaire. Faute de frappe. Les Américains عندهم، ils ont زعما هذيك la technologie تاعهم عندهم، si ouais كيما طلعوا القمر، كي طلعوا القمر داو محسنك معاهم، صنعوا له فيلا، ايا سكنوه تما، خلاوها تما هودو. يا محمد cinq هذاك راه فاهم عايش هاي تما، والله عايش هاي كلشي، داير جنازه، داير كسموه، داير جنازه، داير العفسة تاع الخضرة وتاع يدير ال sport كلشي. والله وعليكم السلام الخضر، صحة فطورك. Parce que munitions كملت. Si عندهم matériel كلاب هما les Américains، حسرة عندهم مالك، بصح ماشي كيما les Chinois، c'est pas comme les Chinois. يكذب عليك اللي يقول لك هنايا دولة ولا مش عارف انا بلاد ولا عندهم، نقولوا حنايا une technologie خير من تاع les Chinois. ال Chinois فايتين le monde entier، فايتينهم بالعفسه زعما تاع deux siècles. والله روح شوف تبع، روح شوف ستيف جوب، نجيبو غير المثال ستيف جوب. ستيف جوب خلق هذاك العفسة تاع نقولوا حنايا تاع l'ordinateur هذاك، بصح ماشي l'ordinateur اللي خلقه، هو خلق un clavier، وال clavier تبرونشيه في التلفزيون. هذه هي. هو واش دار؟ راح la Chine وقال لهم زعما صغروه لي وديروه لي طابلات ولا ديروا حاجة على اخر، هذا واش دار؟ ماشي هو، ماشي تاعه هذيك la tablette، هذيك صنعها في la Chine، ماشي تاعه. Même les Chinois يهضروا et cetera، mais bon Chinois يهضروا بالشينويه، وراه عندهم نقولوا حنايا tu vois même la station spatiale تاعهم. على بالك les Européens et les Américains يتلايموا كاع ما يصنعوش une station pareille، راهم ساكنين فيها وراهم زادوا فيها اولاد. Maintenant y a 10 ans la station spatiale تاع Chinois راهم ساكنين فيها، elle est la plus grande du monde. ما وين تبان تاع امريكان، وين تبان تاع الروس، وين تبان تاع فهمني تاع les Européens، فاهم la plus moderne وساكنين فيها y a maintenant 10 ans. Donc العفسة تاع 10 ans y a des enfants y a des écoles، فهمني رامي. اسمع les Chinois قال لك ربي خلق الارض، كاين غير ربي اللي خلق الارض. Les Chinois راهم يخلقوا في ارض، باش نقول لك عندهم واحد التكنولوجيا اللي يهبلوك والله. انت كون زعما راك داخل هالعفسه تاع ال Chinois et cetera وتعرف تهضر chinois وتعرف عليها، نقول لك زعما ال chinois ما تعلمناهاش، normalement يعلموها لولادنا ولولاد ولادنا ويديروها في l'école et cetera. C'est la langue تاع ال futur. والله راني نشوف فيها هكا انا حاصل. Bien sûr. La Russie, en 2024, se retire de la NASA. Non, c'est une... Non. هما عند... Écoute. Les Européens, راه عندهم des cosmonautes, c'est ça. وين يترينو في ميزك؟ ما يترينوش في امريكان، يترينو في الروس. يترينو في la Chine. Les Russes يطلعوا معاهم l'espace كاع même les Iraniens 1984 ولا 86 عندهم un cosmonaute اللي طلع اللي طلع l'espace et cetera. Oui les Iraniens هذيك les Iraniens هذوك مش عارف في 90 ولا مش عارف. وهرب لهم هذا ال cosmonaute، هرب لهم وراح للامريكان parce que شراوه اللي يمدوا له دراهم يروح يجري tu vois. Oui هما عندهم علاقات، هما عندهم علاقات c'est tout، يعني يتبادلوا ويخلصوا et cetera، راك فاهمني؟ يتلاقوا في l'espace، راك فاهم؟ Les vaisseaux تاع الروس وتاع امريكان يتلاقوا، راك فاهمني؟ يخدموا في رحبه et cetera. لا جبدوا رواحهم oui parce que هاد الكلاب هادو les Américains هادو راهم ينشعوا في les Européens وراهم يدمروا في l'OTAN parce que l'OTAN c'est américain. راهم يدمروا في l'OTAN باش تكون نقولوا حنايا في les territoires تاع في نقولوا حنا في les frontières تاع الروس، في les frontières تاع الروس. على بالك الروس عندهم deux bases في غير من جهتهم تما، راك فاهمني؟ Les Américains عندهم des centaines de bases dans le monde. دروك وصلوا حتى لباب الدار تاع les Russes، وهادو les Russes هادو ils vont pas l'accepter jamais. Même les Chinois ما يقدروش يديروها والو. على هادي شكون راهم زعماك غادي تنوضي guerre et cetera. بالكش نتايا اللي عيطوا لهم les Polonais، راك فاهمني؟ قال لهم عطوني السلاح عطوني من وانا نمدهم، انا نضرب بهم les Russes، عطوني les avions عطوني هاد الصوالح باش انا نضرب les Russes. Donc هو باغي عند l'Ukraine، هذا البولوني الخانز باغي عاند l'Ukraine باش زعما كيمدوا له في الدراهم، يمدوا له في الاخر. على بالك هاد الكلاب هادو اللي يعيطوا لهم l'Ukraine هادو كون يضربوا les Russes، c'est que غادي زعما تنوض une guerre atomique. وهذا البولوني هذا c'est فهمني c'est un Européen. انت كتضرب بلاد européenne كاع les Européens يجوا معاك، tu vois. Même هادو qui sont contre ولا نقولوا حنايا ما كانش la guerre et cetera، يضربوا un seul pays européen تنوض une guerre atomique، تنوض une guerre troisième guerre mondiale، حتى تنوض européens contre les Russes، ويكون فيها ثاني les juifs، يكونوا فيها ثاني les Américains et cetera. غادي تنوض حاجة اسكت الله يحفظ يستر. وهادو les Polonais هادو راهم يرقصوا، عطوني les avions et moi je vais aller bombarder les Russes. Ah oui و y avait des مرخص هادو قال لك بلي on va mettre Poutine en prison. راح l'Afrique. Les Français يحضروا وياكلوا في رواحهم، يقول لك il faut زعما mettre Poutine en prison. Poutine il va pas quitter la Russie mais راه في l'Afrique، راح l'Afrique non l'Afrique du Sud، راح تما راح يدور et cetera. شكون اللي غادي يتوشي بوتين؟ كون يتوشي بوتين غادي يتوشي كاع les Arabes، غادي يتوشي كاع راك فاهمني les Chinois، يتوشو la Corée du Nord، l'Afrique entière، غادي نقطعوهم هادو فرنسا هادو، وهما اللي راهم يديروا فيها الصوالح راك فاهمني. يخرجوا هكذا député de rien du tout معمر خرا، ها عنده 50,000 ولا 60,000 euros par mois، يقعد يشرك فمه وصاي. هذه هي، هو ما على بالاش الشعب يموت ولا يعني يحرق et cetera. شو واش صار فيها لفرنسا؟ شوف على خاطر هذاك la retraite، هذيك la loi تاع la retraite هذيك، واحد فيهم ما خرج هضر هكذا et cetera. ويهضر مع هذا اللي عيطوا له ماكرون. ماكرون خازن في l'Élysée، l'armée راهي تعس عليه، tu vois، les services secrets. غير اسكت، غير اللي يقربوه يهضر على ماكرون يدوه. والو، لازم هاد la loi هادي لازم تفوت، وفوت هاد راع et tu fermes ta gueule. هذا هو ماكرون. Oui، كي يقول لك انا troisième guerre mondiale، c'est حاجة atomique، ما كانش عفسه تاع الرصاصة تاع وتخزنها هكذا كي كوبو ولا كيما هادو اللي يعيطوا لهم مصريين، عندها الاخر يدير هكذا، ان شاء الله تكون في قلبه ديك حمير ربما مشاركين الفم والله. حابة انا كي نقول لك les Russes، c'est quoi les Russes؟ شي حاجة نقولوا حنايا les premiers اللي داروا les essais nucléaires، les premiers اللي كانت عندهم la bombe atomique و jamais ضربوا واحد ولا. C'était les premiers dans l'espace، le premier satellite. برك انا مالك انت كنت راني نهضر لك العفسة تاع les années 50، مالك les années 50، non، 49 ولا مش عارف 47، voilà، 47. Oui، l'essai premier اللي داروه les Russes، c'était en 47 ولا 46، un essai تاع la bombe atomique. هضر انت معاهم دروك هادو 47، انا في 2023 تشكلش. وهادو ils vont faire tout pour déclencher la troisième guerre mondiale. هذه هي، راهم باغيين la troisième guerre mondiale. ما تنساش بلي هاد الكلاب هادو les super riches et cetera راه عندهم des bunkers اللي قادر يعيش فيه 10 ans، يبلع على روحه يعيش 10 ans لداخل، هو وولاده وصحابه وصحاباته او دي غيسكت، ما على بالهش كاع بالشعب. ماذا بيهم زعما le monde entier يموت، mais هما قادرين يعيشوا 10 سنين تحت الارض، والله العظيم. مهما كاين ال privé يقول لك si tu veux un bunker، tu payes العفسة تاع 250 mille euros، يصنعوا لك un bunker فيه deux pièces ولا trois pièces، هذا ما كان. والماء وهذوك الصوالح، دبر راسك، يصنعوا كان bunker صاي خاوي 200 mille تحت دارك، يصنعوا لك un bunker 200 mille euros ولا 300 mille euros. ايوا انت دبر راسك، فاهم؟ انت اللي دير هذاك الماء وانت اللي دير هاد الصوالح. هما يصنعوا لك، هما غير يحفروا لك، يديروا لك البيطون، ايا تخلص انت 250 mille euros، هذا ما يجوا غير يحفروا برك. Le système تاع الماء وتاع نقولوا حنا تاع الاكسجين وتاع la radio وتاع لا هذوك لازم انت ديرهم، لازم لك ثاني مليون اورو واحد اخر. ايوا المسكين اش غادي يدير؟ المسكين يقول لك راني في داري نشوف، يقول لك خلاص la troisième guerre mondiale راهي بدات. هات تجيب الزربيه تاعك تحطها وتقعد تصلي حتى اللي تتكلم فيك. هذه هي، واحد يقعد يقرا القران وقاعد بولاده، ça y est، c'est la fin، فهمني؟ Mais هادو les super riches هادو، إيه، هادي هما اللي غادي يحشوه، هما اللي يكونوا عايشين هنايا. واه صاحبي. Ouais. عزيز، السلام عليكم. قال لك الاخر c'est simple، il faut aller partir en Espagne تروح تبرونزي. Oui، la troisième guerre mondiale، ايه، نروحوا لاسبانيا و vamos a la playa. لاسبانيا صح. Oui, c'est ça, c'est Sputnik, le premier satellite, c'était Sputnik. Ouais. Alpha، السلام عليكم، Alpha Omega، اهلا وسهلا، صحة فطورك. السلام عليكم، مرحبا بكم. شكون هذا؟ شكون اللي قال عزيز؟ عزيز مقود بحالك والله. قال لك كيف aller en Espagne؟ ça y est، روح عمر راسك تما، ال mouvement روح طرق السور، خليها تخلط. والله سبحان الله، والله هاد العباد هادو، والله العظيم لا اش غادي نقول لك، les Européens، les Américains، نحكيك على les Européens، les Américains، هاد الكلاب هادو ربما بغاو زعما كيحشموا مالك. والله si هما les assassins، هما اللي راهم يديروا فيها الصوالح. شكون اللي يضرب ال bombe atomique؟ C'est pas les Américains؟ L'esclavage et cetera. عندك les Portugais، عندك les Hollandais، les Français، les Espagnols، les Américains، tu vois، كانوا يدوهم الامريكان يبيعوهم كاع. Les colons شكون اللي خلقوهم؟ شكون اللي مد la Palestine للهود في ميزك؟ شكون اللي مد la Palestine للهود؟ Les Anglais، tu vois، القتاله ما يرحموش هما على بالك والله. هادو l'histoire تاعهم كحلة هما على بالك، هما l'histoire تاعهم كحلة كاع الجناس. Les Anglais كيما نقولوا حنا، les Anglais، les Américains، les Hollandais تاني خرجوا بها يدوموندوك السماع. Les Noirs américains هادوك، les Noirs africains، شفتوا ال pape هكذا راح l'Afrique، هيا دار à genoux هكذا قاعد يسلم على كراع واحد كحل، واحد africain يسلم على كراعه يقول له pardonne-moi، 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 pardonnez les، فهمني؟ هما يقول لك pardonne-moi، يقول لك زعما les chrétiens اللي راحوا يهضروا فهمني بالدين، وهما فهمني يديروا ال business بال l'esclavage، يقول لك جينا باش نعطيكم الدين et cetera، mais هما يخطفوهم يبيعوهم. Les Russes ما داروهاش، les Chinois ما داروهاش. حنا les Algériens ouais درناها، درناها. Ouais، on était des pirates، c'est tout. علاش يقول لك بابا؟ Ouais. Ouais. Ah oui, وين صارت هذه؟ Les Syriens، ils ont attaqué des bases militaires américaines. بكانا مشكل. والله ياكلوهم، ما يقدروش يديروها، ما يقدروش يديروها. C'est les Russes qui sont là. Comme chez les Russes، على بالك بلي هذيك la Syrie هذيك راهي في يدين les Américains، les Européens، كيما نقولوا الحالة العراق والافغانستان، la Libye. C'est Poutine اللي فريناهم. Ah oui، Poutine il est là، si quelqu'un a besoin d'aide، ارفد يدك، ارفد يدك وعيط لي، نجي نعاونك، ما فيش مشكل، نعطيك السلاح وكل شيء. هاهم ليك اللي عيطوا لهم une base en Syrie، des bases abandonnées تاع داعش. هاد الصوالح هادو تحكي لهم. Oui، je sais، تاع العفسة تاع داعش، هذوك اللي داو لهم الاخر وعطاهم في الراس. Oui، c'était des bases américaines هذوك. Oui. Oui. Oui، bien sûr. اسمع واش كيسموه شريف دي زاد، راهم خرجوا الدرون تالي تاعهم، c'est pas تالي supersonique، ما دقت به لا في الرادار ولا دقت به في السماء. قال لك يروح ما يعاودش يولي، يروح خطره. هذا c'est un drone، il porte des têtes nucléaires، يضربك على بالك بلا تطيحها، un seul drone. ياك خرجوه les Russes. C'est le sol syrien. Oui، في le sol syrien y avait des bases militaires abandonnées، فهمني، مازال فيهم داعش اتاكون bien sûr. لا كاين un groupe تما يحوس يدير ال matériel تاع les Américains اللي خلاوه وتاع les Européens هادوك، زعما راهم نقولوا حنا يبومباردوهم. Oui، bien sûr. ما يخلوش هاد الصوالح هادو، bien sûr ما تخليهمش. كيما العفسة تاع المالي، après ils ont assassiné القذافي، la France، ساركوزي a assassiné قذافي، normal. والسلاح اللي سرباه لهذوك les terroristes هبطوا به المالي، هبطوا به المالي. تاعنا خرجوا لهم، تاعنا خرجوا les Français، normal. Oui، normalement السلاح هذاك كيما مديتوه لهم تعاودوا تجيبوه، تعاودوا تردوه ولا هدموه ولا طردقوه ولا non. هادو les terroristes هادو داوه وداوه المالي في les frontières تاع l'Algérie. يا محمد، كانت غادي تكون تنوض une guerre، على بالك، مع فرنسا. Oui، جاي يجري هذاك ساركوزي الكلب، اروح قلع سلاحك من انت على والديك. Ce qui s'est passé، ما هدموش كاع السلاح، هدموا العفسة زعما نقولوا حنا تاع 1% ولا 2%، c'est tout، فهمني؟ وتنهال هكذا la vidéo يوروها لك، voilà les armes françaises détruites par l'armée française sur le sol malien, bla bla bla. On a vu que deux chars, trois camions. هذه هذا هو السلاح. Non صاحبي، رسلهم ال blindés، رسلهم نقولوا حنا حاجات او هادو متخليهم في يدين تاع les terroristes، ايوا. Oui، بلاك، هادو بلاك واتر تاع شكون هما؟ هادي c'est une armée américaine privée. هما اللي عندهم les gardes du corps تاع les présidents، تاع les super riches et cetera، les gardes du corps تاعهم. هادو عندهم بلاد، باه نقول لك، ils ont des chars، ils ont de l'argent، ils ont une armée terroriste وتضرب في le monde entier من تحت لتحت، bien sûr. وراهم مع الهود زعما ils s'entraînent، فاهم، ils changent des idées، ils changent نقولوا حنايا. Bien sûr، راهم même في المروك الكلاب هادو. بلاك واتر يا هاو. علاش نقولوا حنايا l'Algérie راهي vraiment محروسه كاع les frontières؟ قول بلي راهم بلي ماشي تاع المروك هادوك. هذاك الحيط هذاك هذا وين داروه؟ Normalement يديروه في 62، يديروه تي يصنعوه في 62 يعني، ولا يصنعوه في 67 ولا 69 ملي كانت كاينه هذيك la guerre de six jours. المروك هادو اللي باعوا la coalition arabe musulmane، باعوها لليهود. L'enregistrement هذاك اللي داه حسن deux داه للموساد وداه للهود وصرا ما صرا. ياك شفتوا تاعنا خسروا. Oui، كانوا غادي ياكلوهم، على بالك. التالية تاع الهود كانت 69 ولا 67 ولا ما نكذب عليك. التالية تاعهم كانت كوم الشيء هذا اللي عيطوا له حسن deux تاع المروك اللي خدعهم كاع تما. في هذاك الوقت هذاك المهم كانوا يصنعوا حيط كبير مالك، حيط، ويديروا ثاني les mines، من بعد يزيدوا حيط واحد اخر ويديروا الكلاب ويديروا، فاهمني؟ ما كانش اللي يفوت من تما. هذه هي، هذا وين راهم يصنعوا فيه، هذا وين راهم يصنعوا فيه، tu vois؟ على بالك بلي عبد المجيد تبون، عمي تبون، الله يحفظه، الله يطول عمره، الله يخليه لنا، مخه غادي يطرطق، راك فاهمني؟ راه يخمم على كل شيء، tu vois، surtout على البلاد. البلاد لازم تصنع، البلاد لازم هذه لا، tu vois، في 3 سنين راه يخدم في خدمة تاع 20 عام، قسما بالله العظيم تاع 20 عام، وما يحاسبوش العون. وكاين واحد المرخص هذا يخرجوا يديروا في les vidéos ويدوهم المغاربه، يقعدوا يسبوهم ويجيبوا la vidéo هذه، يقول لك شو كي راهم عايشين، الشعب الجزائري شو كي راه عايش en prime. والاخرين يقول لك عمي تبون وراك وراك وراك، اي تبون تبون وين راه حقي؟ وين راه؟ واحد يقول لك بغيت تشكي، روح شكي عند عمك تبون، روح شكي عند عمك تبون. شو مشاركين الفم. هما على بالهش بلي la vidéo تاعي غادي يدوها ويديروا بها الدراهم ويديروا بها ال buzz ويديروا بها الاخر. هذيك اللي عيطوا لها، اللي وريتها لكم، هذيك la journaliste اللي كانت تهضر مع la sportive، اللي كانت تهضر مع la sportive، ها اللي عيطوا لها ايمان، هذيك ثاني كانت تشرك في فمها على واحد، على quelques vidéos اللي داروهم هادو les bras cassés، هادو المرخص هادو، ويسبوا كل في تاعنا، ويسبوا في تبون، ويسبوا في شنقريحه، ويسبوا في الشعب، ويسبوا. انا شفت واحد اليوم حبس لي راسي هذا الكلب هذا، والله عنده سنة واحدة دايرها هكذا، فاهمني، دايرها la pose. ايوا وقالوا الغاز ما الغاز، وين راك تبون، ورا حقي تبون، تبون ورا حقي. هو ساكن في الجبل، انا قلت لك روح سكن في الجبل. فوضى هذيك. هو جا مش عامين، دخل شاف جبل، دخل تما جاب الكرتون وجاب الزانق وجاب الاخر وصنع دار غير شرعي. وكي تخرج لك الحكومة تقول لك بلي هذه غير شرعي لازم تهدم، تتهدم. mais توعنا خلاهم، قال لك خليهم، راهي المشتى et cetera، خليهم كي تفوت المشتى غادي نجوكم وتشرعك الفم تاعكم هذاك. والله ما راه طالقكم، والله العظيم ما انا طالقكم نتوما تشراك الفم، ها اللي كاع العام نتوما ديروا في les vidéos وديرونا في التيكيات. شكون اللي يدي les vidéos تاعكم ويحدوا المرخص؟ شكون اللي غادي يخرجوا لهم هادو؟ تخرج لهم انت راك ساكن في الجبل. وكلمه الجبل هذيك كانت الكلمة، هذيك كلمة عزيزه كانت في وقت الاستعمار. الجبل، انا طالع للجبل، نتوما ديتوها درتوها costume. انا نسكن في الجبل، زعما كنت رجله نتاعي، زعما كنت مجاهد وليتي 2010 2023 راني ساكن في الجبل، زعما الجبل مجاهد قليط. واللي الطقبه تاعك انت وين كنت؟ علاه ما تقدرش تقول انت وين كنت؟ مين جيت وتحكي لي على الجبل؟ انا مرتي تربي الدجاج، مرتي تربي الحمير، مرتي تربي البقر. انا مرتي ماشي كيما هذوك الناس اللي يسكنوا في la ville، صحاب ال mini-jupe. الله ينعل بو الراسه تاع والديك سقى عليا قليط. وين شت انت في la ville؟ شو Alger، شو وهران، quoi قسنطينه، هادو les villes هادو زعما كنساهم راهم يتمشوا بال mini-jupe. تا كون نقربك على بالك هذيك السنة تاعك نعلقك منها. مرخص لي تشراك الفم نسيتو ما والو. لا شوف، لا خدمة لا صدمة، ما جابش حاجة positive هكذا الله يبارك et cetera. ها ولاد ايمان كانوا غير مريحين، لا خدمة لا صدمة، فاهم، عندهم ال chômage. انا ما خدمت ما والو، عطاوني la retraite. السكاني راهم يدبقوا فيهم، راهم يمدوهم كل كي محاجب هاك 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 هاك. الله ينعل دين بوك هاك. هذا رمضان والله يتشراك الفم. اللي يعطوه اسمع، اللي يعطوه السكنة تاع نقولوا حنايا تاع دولة، سكنه normale تاع دولة، يبيعها يكريها لواحد اخر، يشري جولف، من بعد يقعد يشارك فمها. من بعد ما عنديش، راني ساكن في l'auto، راني ساكن في l'auto. انا كنت وحدي ساكن في l'auto، من بعد تزوجت في l'auto، ومن بعد جبت ولاد في l'auto، وفهمني راني ساكن انا وما في l'auto. والله عطوني ministre تما، والله عطوني ministre بابا، والله كود بي في الزر لياض quoi qu'est-ce qu'il y a. ما كانش الحبس على هذيك، يروح الحبس خطه كود بي في الزر وحاوزه هكذا، كاميرا ديرها كاميرا filmer كود بي في الزر هكذا. امشي نع الدين بوك، شكاية واش خصك؟ ايه روح تخدم انت، وين شحال عندك diplôme؟ naviguer. شا تعرف تخدم؟ naviguer. تعرف تكتب؟ naviguer. تعرف تقرا؟ naviguer. الله ينعل، خرجونا من رحمة ربي. هذا رمضان غادي نعاود نهاري يا رب. والله ما انا طالقينهم هاد الكلاب هذا، والله ما انا طالقينهم، والله غير تاع صاروخ وتاع شتو الطيحه اللي داروها، الطيحه اللي داروها محاينك. دوك من بعد نديرها لكم فيديو، راهي في النهار، راهي في النهار. كاميون ال citerne، هذيك ال citerne اللي تجيب. الماء وتجيب l'essence، ال citerne تاع قداه معمره بالصاروخ، معمره يا بحانك بالصاروخ معمره. كيفاه كتبوهم في ميسك؟ ماشي زفه ولا داروا هذه. الكاميون دار accident، ال camion دار accident، la gendarmerie شافوها louche وبداو يتبعوهم، قطبوا الشوفور، داو له التليفون تاعه من هادي l'ont tapé وطلقوه يعوم. Alors ولاو يتبعوه فيهم et cetera، جبروا عندهم دراهم، جوج سيتيرنات تاع دراهم وسيتيرنا تاع الحبات هذوك تاع المهابيل هذوك يهبلوا la jeunesse معاك. وهذه في اول رمضان بارح. وهذا الكاميون هذا كون ما داش accident كان دخل الوهران ودخل تاني ل Alger ويهبلوا في الشبان، ويهبلوا في الشبان هذوك، فاهم؟ يقول لك انا نضرب حبه صاير كار، انا ما كان لا ما عطيني نشوف نضرب صاروخ، انا نسي الصاروخ هذاك تاكله خطره راك وليت junkie très dangereux. ومن بعد نسلها لكم la vidéo هذيك، من بعد نديرها لكم لتحت ولا نديرها في ال pseudo تاعي، والله الا ما قلعوها ليش نديرها بال pseudo، راك فاهم؟ لا نحمدوه ونشكروه، والله الحمد لله، الحمد لله. بوراس هادو اللي هاد تاع ال citerne et cetera، جبروا شكون اللي راهم في la vidéo، تشوف شكون دايرين les photos pour une fois. هذا وين تقول راهم يشوفوا les vidéos تاعنا ولا مش عارف انا les lives تاعنا. هادو les criminels هادو لازم يبينوا وجوههم، ماشي يدوروه يشوف الحيط ويرونا غير ظهره يقول لك هذا criminel غادي يعاودها. شحال يضربوه في ميزك؟ La justice algérienne elle est clémente، يقعدوا يبكوا لهم راني مريض وفيا بروستات وفيا من هذه، وقال يكتبوا للرايس، يكتبوا للحكومه، يكتبوا لهادوك، وفاهمني، وال certificat تاع الطبيب مدرحه، هذاك هما fort في مدرح. Alors يقول لك معليش خليه يخرج. شحال ضرب؟ Normalement هاد السيد ما يخرجش من الحبس. شحال دار؟ دار عامين، اي خلاص عامين خليه يخرج. هو كي يخرج يعاودها، فاهمني؟ هادو راهم en France، جابوا زوج راهم يسربوا من فرنسا، راه عندهم les adresses تاعهم، راهم ديميناجاو هربوا، راه عندهم des cartes d'identité تاعهم، تصويره، nom prénom، la date de naissance et cetera. Mais les Français ما يقدروش يمدوهم لك، ما راكيكو على بالهم هادو راهم يبيعوا في la drogue et cetera، بصح ماشي en France، ماشي en France، في l'Algérie، ويرسلوا نقولوا حنايا الدراهم، فاهمني، بالقنطار، يهودوهم avec des valises diplomatiques تاع فرنسا، فاهمني؟ عباك les valises diplomatiques ما يفتشوهمش، c'est interdit. Donc هادو فرنسا هادو لازم نحبسوا معاهم علاقات الدبلوماسيه، ايا ونحاوزوهم من بلادنا كما حاوزناهم وداروها جدودنا وجدود جدودنا، غادي نكونوا في الامان. ما على باليش بيك انت العفسه تاع les visas تاعك، les visas تاعك زيدهم في روحك، هذه les visas تاعك زيدهم في روحك. حنا بلادنا راهي خير وخير والله، راهي كاينه la Hollande، كاينه الالمان، كاين l'Italie، كاين اسبانيا، كاين، فاهمني، ماشي غير هما هذوك تاعنا يروحوا تما parce que عباك ils maîtrisent le français، عندهم la famille، عندهم صحابهم، ولاد الحومه et cetera، يتلاقوا تما، هذه هي. ما نديروش عليهم هذوك العباد، هذه هي، ما نديروش عليهم. لازم يحبسوا علاقات مع فرنسا، كاع الهم راه جاي من فرنسا. مالك انت تشوف هكذا باللي des barons de la drogue عايشين en France، بصح هاد الصوالح ما يديروهمش en France. تبعوهم هادو، فاهمني، les services secrets هادو يروحوا لهم et cetera، بصح ما يشوفوهمش باللي داروا، فاهمني، ما عندهمش un casier judiciaire ولا الناس normal، c'est des hommes d'affaires، عندهم علاقات مع، فاهمني، مع القماقم تاع فرنسا، راك فاهم، والدراهم على بالك ما همش يهودوهم هكذا، فاهمني، فاليزات هكذا، non، يهودوهم dans des valises diplomatiques françaises، فاهمني؟ وعلى بالك هادو les valises diplomatiques ما تقدرش تفتشهم، tu peux pas، y a des lois qui protègent هادو les diplomates، فاهمني؟ ها شا دير؟ وش غادي دير؟ هذا ال documentaire اللي شفته انايا والله غادي يحبس لك قلبك، على بالك، surtout انت اللي راك ساكن في البلاد. هادو راهم يتوشوا لك في ولادك، في بناتك، فاهمني؟ le premier jour تاع رمضان قال لك لازم زعما هذا ال citerne تاع كاميون تاع قداه لازم زعما تسربى في وقتها. جايين من الصحراء، جايين طالعين من الصحراء، فاهمني؟ بالك داخلين من مالي، ايا le trajet هذاك رايح نقولوا حنايا للجهة تاع وهران. قال لك كنا رايحين لوهران، درنا accident في بوفاريك، حبسنا في بوفاريك، عيط لهم صحاب فرنسا. هذا c'est un témoignage، شوفوه كاع، شيباني مالك شيباني يدور في الستينات ولا عنده 70 هكذا. هما كيهضروا معاه قال له انت كيفاش وعندنا ال casier judiciaire تاعك، راك درت الحبس نتايا. قال لهم واه تاع سرقه ودرت حبس تاع agression quoi مش عارف، دار عام وعامين، خطره عام وخطره عامين، وهذا normal ولا وراه يخدم في المخدرات ويخدم في هاد الصوالح. وكي قدبوه بدا يهضر، قال لهم oui tout de suite عيط لصحاب فرنسا هذوك، عيط لهم قالوا لي ما تعاودش تزيد تعيط لنا، هرس التليفون تاعك وهرس هذيك تاع la puce هذيك تقيسها ولا هرسها ولا كولها، عاود ولي دوك يجيك واحد، صار دوك يجيك واحد باودي جديدة، اودي على بالك جديدة، اودي مالك بالكعط، دوك يجيك واحد غادي يديك من تما، وجايبين un autre chauffeur، taxi chauffeur. هذا ال taxi chauffeur هذا il est spécialisé على خاطر الدراهم، هذا il transporte que l'argent، 4 ملاير، 20 مليار، 60 مليار، فهمني؟ رايح مولي بيهم. قال لهم انا غير taxi chauffeur، انا يعطوني الدراهم نوصلهم لفلان، يعطوني الدراهم من تما نوصلهم لفلان. ولا يقول له شحال دراهم؟ قال لهم غير 20 مليار، 60 مليار. وهذا راه يديرها سنين. هذا ماشي taxi normal، عنده تاكسي بالوراق كل شيء تاكسي، وعنده l'auto، ما يرفدش الانسان، يرفد غير الدراهم. واحد ال réseau فتوه، هاوني يقول لك واحد ال réseau جبروه، الله يحفظ يستر، لا حول ولا قوة الا بالله. دوك نسلكم هاد la vidéo هادي، روحوا شوفوها، غادي قلبك يتزير، قسما بالله العظيم لا قلبك غادي يتزير. غير القفالي، ما كانش حاجة اخرى ولا زطلعه ولا فاهمي، non، غير الصاروخ. معولين باش يقتلوا ولاد الناس، معولين باش يقتلوا الشبيبة تاع الجزائر، معولين عليهم. وقال لك هذا le premier jour تاع رمضان لازم تتسربى، يقول فيها ويعاود فيها هذاك الشيباني، لازم تتسربى. علاش دار accident في ميزك في بوفاريك؟ السيد ما رقدش 24 heures هو يسوق، لازم هذاك الكاميون يروح لهذاك ال garage، وال rendez-vous كان تما، وصحاب ال détail كانوا تما باش يدوا هذاك ال poison، هذاك la drogue هذيك، ويشربوها tout de suite وبورخصه la moitié prix، parce que رمضان la moitié prix. هادو ما راهم جايين هنا باش يبيعوا، راهم جايين هنايا باش يفسدوا البلاد. وهاد الكلاب هادو هما زوج راهم عايشين en France، راهم زعماك mandat d'arrêt، ما كانش حاجة اخرى. هادو راهم يحوسوا عليهم. فرنسا على بالهم، normalement فرنسا دير un geste، tiens voilà رانا شفناهم تبعناهم et cetera، on a des preuves et cetera، وتاوعنا les preuves راهم هاك، عندهم les téléphones تاعهم، عندهم les adresses تاعهم، عندهم les témoins اللي رايحين مولي لفرنسا. فرنسا تخدم معانا، au contraire فرنسا راهي باغيت لنا هاد الصوالح، راهي باغية باش زعما هاد la drogue، هاد الصوالح هادو يدخلوا للبلاد ويهبلوا الشبيبة et cetera. هما عندهم غير حاجة في راسهم، هاد les Français حبه واحدة عندهم في راسهم، زعما عندهم un seul projet، les richesses تاع البلاد لازم يكونوا في يديهم. يبدلوا gouvernement كيما بدلوا في العراق وبدلوا في افغانستان وبدلوا ثاني في ليبي، وقابين les richesses تاع الناس هما يديهم هاكا يغلو على الارض الجزائريه، les richesses تاع البلاد. انت ما يحوسوا عليك، يحوسوا على زيطوط ولا يحوسوا على رب هذاك اللي يعيطوا له المازدا، ولا يحوسوا على مش عارف انا هذاك راني مهدي، هذاك يعطوه غير عفسه تاع 150 اورو، راه journaliste يا ربك، يقول لك انا journaliste، 150 اورو يبيع ما يبيعها معاك، ما يوقفش مع بلاده وارضه وارض جدوده. وهذه زعما تاع نقول احنا عباس السيل، وحنا عندنا عقلية مقوده، راك فاهمني، بلادنا نموتوا عليها، نموتوا على بلادنا، راك فاهم. Je suis prêt pour me sacrifier على خاطر بلادي انا. انت ما تديهاش في يدك، وحتى واحد ما غادي يكون. هما ماذا بيهم هاد الصوالح هادو اللي معاك، باغيين هاد الصوالح هادو les Français. كون جاو فرنسا زعما كفحوله كانوا يمدوا لنا هادو les barons de la drogue اللي هما فرنسا اللي داروا هاد العفسة هادي، وراهم ماشي داروها غير هكا، هادي صافي راهم déjà داروها، راهم déjà داروها. واه جبروا ال devises، جبروا الدينار، جبروا غادي يسكت les voitures de luxe، راك فاهم، des taxis، باش يسلبوا هذا الراج هذا في رمضان. Condamnés à mort هادو زوج؟ Non، حبسوها à vie، حبس à vie، ويزيدوا يعصروه، ils vont les cuisiner. واش داروا؟ فاهمني؟ انت واش درت دروك؟ صاي انا قضبناك، سيتي لنا وحده قضبناها، على بالك حنا قضبنا، ما عرفتش شحال قضبنا حنايا ال pourcentage اللي قضبوه، زعما قدمنا 2% تاع la drogue، قسما بالله العظيم 2%. وهادو مازال راهم يخدموا في la drogue، مازال عندهم المعرفة، وعندهم ثاني المعرفة في البلاد، وماشي خدامين، راهم يديروا هاد الصوالح هادو. Y a une protection تاع دولة، فاهمني؟ هذه الدولة اللي تحمي فيهم، دولة الصهيون، المخزن، فرنسا، فاهم؟ وهادو راهم معنا frontière، راهم معنا frontière محاينك، وحاجه militaire، ايوا. فرنسا راهي شاعله، oui. اش غادي دير؟ انا تنافيت على بالك، والله je sais pas، mais تنافيت شوية والله، بزاف بزاف بزاف. والله لا نيشان الاخر، والله اوميغا، والله نيشان. انا بيا كيطون ولا château عند المرخص، والله العرايه. شتو les écoles اللي راهم يديروهم دروك، la mentalité تاع les enfants، زعما حنا نرسلو ولادنا l'école primaire، la garderie، راهم يقول لهم باللي ما كانش العفسة زعما garçon fille، شير ولا شيره، بنت ولا ولد، ما كانش. انت élève، كيفاش؟ Non élève. ويحضروا مع البزوز sont petits يا محاينك، يجيبوا لهم des pédophiles، يقروا لهم كتاب تاع pédophile، كتاب تاع les pédophiles، مالك كتبه pédophile، وجايب لهم العفسة زعماك oui راهي putain. كون روي هاك مع هاد الصوالح راهم يصراو في l'Europe، راهم يصراو في les écoles هنايا في الهولند، في la Norvège، في كندا ثاني. يجيبوا هادو les pédophiles هادو ويقروا لهم، ويقروا نقولوا حنايا les enfants، يقروا لهم كتابات تاعهم. Les attouchements, un adulte مع un enfant و l'enfant هذاك العفسة تاع les attouchements، الله يحفظ الصوت، اسمح لي يا ربي. رباك نتيري عليهم على بالك، نقتلهم هادو والله الا ما قتلت شي واحد هذا الخطر والله راني نشوف فيها صوابه مالك والله. Parce que عندي تاني بنتي صغيرة دايرة عندها 2 ans، هيا و راهم يجيبوا هادو les pédophiles هادو يمحانك، وراهم يقول لهم بلي زعما ما كانش بنت وولد، ما كانش بنت وولد، non ما كانش. Tu peux être ce que tu veux نتايا، انت ولد، tu peux changer de sexe. يهضروا مع un enfant تاع 5 ans. هذا ما شحال نقول لك انا قدامي هذا كون زعما كيديرها اقسم بالله العظيم غير نقتله، je le tue والله. Maquillé كي المراة، هو راجل maquillé كي المراة et cetera، وجايب معاه زوج بزوز يحكي معاهم بنت وولد، جايبينهم exprès بنت وولد، ويقول للبنت هذيك انت قادرة تكوني ولد وانت يا الولد قادر تولي بنت كيما انا راني مراة. هذاك الولد قاعد يضحك، قال له علاش راك تضحك؟ قال له t'es pas une femme، t'es un homme. الاخر قال له non moi je suis une femme. قال له non t'es un homme toi. قال له et toi t'es qui؟ قال له je suis un garçon، قال له je suis un garçon. قال له non t'es pas un garçon toi، toi t'es une fille comme moi. شو راهم يديروا هادو في les écoles؟ قوم لوط ومخلينهم ويفيلموا فيهم، يفينونسوا فيهم، يكتبوا لهم كتابات، يطبعوا لهم كتابات قانونيا. Putain علاه قلت لك انا راني نادم اللي جيت انا هنا والله. خليت ربهم في هاد الصوالح هادو هو البلادي ماشي خير. انا تقلقت، نستاهل انا تقلقت ونستاهل انا والله. انت غادي دروك غتولي تاكل الماكدونالد في رمضان، يجي ferme ta gueule يا زبي. والله واش صاري هنا؟ À chaque fois يجيبوهم منا في la télé، à chaque fois يجيبوهم منا في la télé، غير فاهمني، راجل ولات مراة، ولات راجل، راجل ولا مراة، راجل هي زعما من هذه. وكاين تاني واحد ولا transsexuel، راجل هذا ولا مراة، ايوا راه يدير sport féminin و toujours هو الاول وقبلوه. هذه اللي ما فهمتهاش انا يا الرباني، يديروا فيها بالعاني ومن بعد يقول لك الاسلام الاسلام انتم terroristes la religion des terroristes. شكون جبروا فيه الصح؟ معايا ويحوسوا يقلبوه، معايا يحوسوا زعما يصنعوا واحد اخر جديد la nouvelle فاهم. الله يحفظ. حنا قلنا انا واحد قوت نتاعو اش ندير؟ هاش راه يقول، هاش راه يقول ربي يا وسيكم ماشي الاسلام. انت ما تعرفش تحسب مصاصيتك، ما تعرفش تحسب 1 2 3، tu peux pas، ما تعرفش تحسب 1 2 3، ما تعرفش تحسب mathématiques، la physique، la médecine، la غادي putain هاي خلاص وقينا نحبس، غادي نحبس sinon غادي نولي فاهمين. انا نهاري راح صاحبي sinon والله. كي غادي دير والله، كي غادي دير؟ راني نقول لك هنايا مالك، انا هنا كنت bon ما حضرتلاش السيد هذا، ما حضرتلاش هذا un collègue اللي قالها لي، قال لي صرات هنايا واحد عنده طابة هذه يبيع الدخان يبيع الصوالح هذو، ايا وشفناها ثاني، قال لي راهي في اليوتيوب وراهي ثاني في التيك توك، قال لي باغي تضحك شوفها، قال لي صرات هنا. اي شفتها، دخل واحد عتروس راجل normal مع مشعر et cetera ويهضر، اي السيد شا قال له مول الحانوت، شا قال له في ميزك؟ قال له oui monsieur. قال له je suis pas monsieur، tu vois pas bien que je suis une femme، je suis une femme. هرس له الحانوت، هرس له الحانوت. مالك؟ Il faut continuer، il faut m'appeler madame، appelez-moi madame، madame. وهذاك السيد خالي يخزر فيها هكذا، قال له désolé، désolé. Non، y a pas désolé، appelle-moi madame maintenant، maintenant، appelle-moi madame، madame. هي هذاك السيد ولا يقول له OK madame، OK madame، OK. والاخر يهرس في الصوالح دير دير ومخلينا. La police جاو. là les vraiment، vive الاسلام. La police جاو معاه هذاك الكلب اللي قاعد يهرس، جاو معاه وراحوا هضروا مع هذاك المسكين اللي مور ال comptoir، ماشي حتى تاعه، خدام تما، يعطوه 4 اورو في الساعه. قال له la prochaine fois كنت دير كيما نديروا لك procès تاع 80 اورو. Il faut respecter les femmes، hein. Il faut respecter. دوروها لا زعما c'est هو اللي كان، c'est lui l'agresseur. وشفنا la vidéo، لا حول ولا قوة الا بالله. قوم لوط، قوم لوط. هذه راحت بالك الله. وراهم هذوك اللي بغاو يجوا l'étranger. باغي تجي l'étranger نبدل معاك، قسما بالله العظيم نبدل معاك والله. اعطيني كل شيء اللي عندك انت تما، شي بنيه تاعك، la famille، ها نبدل معاك، نعطيك ال passeport تاعي، نعطيك داري، نعطيك والله نعطيك mon ex، راك تخلص ديما. هو عنده الشوشه هنا، شوشه عندها، شوشه شوشه. تحسب هذاك اللي عيطوا له مالك، تعرفوا مالك هذاك اللي كنا نشوفوه، مالك الدراب فاهم تاع ال football هذاك تاع كنا صغار، عنده شوشه هكذا تشوف في عين وحده هذا. يقول لك انا نروح l'Europe تاع كي ندير لهم واحد قال لهم نطيح adolescent. انا كون نروح لفرنسا ولا نروح l'Europe، قال لهم نطيح adolescent باش يصرفوا عليا et cetera. نطيح adolescent يديروا لي والو. كاين les pédophiles اللي يحبوا les adolescents، c'est bon comme ça. انت لا طحت في يديهم ما تبقاش العفسة تاع adolescent، فهمني؟ هادو كاع c'est des pervers في الحبس، des pervers. وانت تقول لي adolescent، عندك شباب انت. قوم لوط، سبحان الله، راني زعفان، désolé الشاشرشيات هذا رمضان والله. كابتن ماجيك exactement، ايه les anciens عبدل صحيت. كنت على راسي والله. bienvenue الدين monsieur monsieur. واه ماجيد هذاك صاحبي هذاك، c'est on était petits mais vraiment فاهمني لاصقين في la télé، راك فاهمني. مهبول، à chaque fois يجيبوا لنا حاجة اخرى، يجيبوا لنا الضربة الرعد، الضربة شتو كينقزوها هكذا ويضربها ويروح ليتا والبالون يروح هكذا، ومن بعد يقعد يدور وحده هكذا، ومن بعد يروح à droite، من بعد يحبس هكذا، ومن بعد يروح هكذا. هذا غير البالون. وحنا مامنين ونحبوا زعما كي نخرجوا كل واحد يسمي روحه ماجد. Oui c'était une bonne époque هذيك، على بالك، قسما بالله العظيم c'était une bonne époque هذيك. Oui مهبول، oui. Il faut travailler 80 ans, 83 ans pour avoir la retraite en France. Non, 64 ans. C'est 64 ans. Ouais. شكون اللي يخدم هنايا 43 ans؟ Personne ما شكون. شوف اللي يخدم غاية كاع زعما كبر كاع تاع صح 29، 24 اللي يخدم تاع صح. حنا في البلاد شوابين تاعنا اللي خدموا العفسة تاع 50 ans، depuis qu'il était 16 هو خدام في شركة، بداها بالعفسه يصلح حتى طلع نقولوا حنايا ولا chef d'équipe et cetera نيشان. يلا السونالغاز الشيباني تاعي كان عنده 27 ولا 26، 27 26، صنع ال permis تاعه ولا شوفور، من بعد الشوفور ولا électricien، دار الصوالح، من بعد ولا chef d'équipe ودار la retraite تاعه chef d'équipe، c'est tout. ما زادش، راك فاهمني، حبست، ما بغاش يقرا على بالك الشيء تاعي. كاين هاد العشاء زعما حنا دير نقولوا حنا هادي des stages غير بشوي بشوي تطلع في ال grade. الشيء تاعي ما بغاش، ولا يقول بكبري انا نزيد نقرا برك ça y est عييت، راني chef d'équipe، ça y est c'est bon راني شيف. لا en France ولا en Europe هادو ما خدموش العفسة تاع 40 ولا 30. اللي يخدم في حياته، اللي خدم العفسة تاع 23، 24، هذا l'ancien، راك فاهم. سمحوا لي شاشوشيه، دوك نجي، لازم نروح للمرحاض. نقول لكم انا ما كنت انا ماشي كيما هذوك العباد اللي يديروا ال live تاع 4 jours يبولوا في القرع، يبولوا في القرع ومريحين. Non، انا ندي وقتي خويا والله. دوك ندير لكم شي موسيقى، ندير لكم la musique. OK Google، musique عندنا. Ik speel wat muziek af op YouTube Music. Vas-y. Voilà. راهي minuit بحالك كيف on se faire foutre. ايوا l'entracte. ايوا. OK Google, stop, stop. OK Google, stop. تاع صحراوي هذوك مليح، تاع صحراوي. Les médocs، شوف شوف سبحان الله، شوف شوف les médocs تاع السيمانة. انا samedi وهاد العفسة والله راني حاصل فيها héréditaire على بالك والله. هيا اش غادي نقول لك، هذاك ما حلبة البقرة والله نقولها لا شاي. نشوف شنو يحكوا هذا. D'accord. بابي ما تنساش تبول على المراريك هذوك. ما كان هضره على بالك. والله ما نكذب عليك. والله ما كذب عليك، والله ما كذب عليك. الحاصل c'est bien واش راهم يديروا تاعنا، والله c'est bien، c'est bien واش راهم يديروا تاعنا. شوف les Chinois جيرو، les Chinois مساكين فهمني، راهم يسلكوا، راهم جابوا des فهمني l'Iran مع السعودية اللي مدابزين maintenant je sais pas combien d'années، صلحوا ما بيناتهم وراهي كاينه une amitié. في l'Afrique تاني كيف كيف، عمي تبون راه سمح على الكريدي اللي داره هذوك les Africains، العفسة تاع 200 مليار. وهاد العفسة هادي انا على بالك ضرتني شوية فهمني، 200 مليار non هادو لازم نقلبوهم، نقولوا حنا كي السلسلة كي الكلاب ما عندها وين نروح. راني نسالك انت فاهم، تعطيني دراهم انت. دروك دار لهم العفسة هادي، c'est pas une charité العفسة زعما qu'il faut qu'on travaille ensemble maintenant، ما كان لا فرنسا لا c'est discret، on travaille ensemble. خاصكم السلاح ندير لكم معرفة مع les Russes et les Chinois، خاصك ال matériel ماكلوكس ندير لك المعرفة مع ال Chinois، tu vois السلاح الروس، tu vois راهم سلحوا déjà les Maliens، غادي يسلحوا هذوك صحاب la Côte d'Ivoire. بصح هادو على بالك la Côte d'Ivoire خصهم كي دايرين مساكين، ما عندهم والو، عندهم هذاك les armes légères كوابيس ولاصطاك هذاك. هادو لازم زعما كيفورموهم باش يكون عندهم جيش قوي avec des armes modernes et cetera. وهادو فرنسا كيشوفوا حاجة moderne et cetera، ويشوفوا كاع les Africains تلاقوا ها ولاو نقولوا حنا une force militaire africaine. لا العدو تاعك يبدا يدير لك في المشاكل. Oui نعطيها دروك، استنى نروح نجيب لها تاني نجي. 200 مليار على بالك، 200 milliards d'euros تاع دين سمحنا لهم. كيفاه؟ انا واحد من الناس والله عييت. انا تايه. شكون بوراس؟ Je vais t'envoyer le nom de cette gadget. Arrête les médocs, papier, c'est de la merde. Non, هادو les médocs هادو اللي عندي هنايا il y a maintenant 5 ans. C'est le médecin, فهمني، حاجة تاع نقولوا حنايا دير un bilan de santé، يشوفوا كل شيء، فاهم، bilan de santé، فاهم، باش يعطوك صوالح كيما هادو. هادو لازم لك تفوت عند un pro, le médecin traitant, la famille. Ah. Tu peux pas dire que non. Non, الصوالح هادو راك تخلصهم يا اخي، اش بيك؟ Je suis assuré هاد الصوالح. Pompe insuline sans fil. Pompe insuline sans fil. Non. أنا عندي la diabète العفسة تاع catégorie 2. Ouais. واحد الوقت كانت عندي l'insuline. Et après كانوا عندي هادو les médocs اللي ديتهم انا، وكنت ندير العفسة تاع 5 fois par jour. دروك وليت زعما العفسة تاع 4 fois par jour، ودروك راهي 3 fois par jour. À chaque fois راني نعاير الدم على بالك. Ah oui, chaque 30 jours راني نروح نعمر نعاير الدم، يرسلوا لي، وماشي gratuit هذه، تخلص من جيبك. Donc يعطوك les doses، يقول لك voilà, continue comme ça, t'es dans le bon chemin. من على عام ولا عامين غادي يقول لي زعما c'est bon. واحد يولي يدير، نقول حنا رمضان غاية، راني ندير رمضان حصل، c'est pas، راني ندير رمضان وراني ناكل هاد كسمو هادو les médocs هادو، فاهم، هاد الدواء هذا. لا لا، هاد الصوالح هادو c'est non, non, c'est pas pour moi ça. Tout de suite. Alors fais du sport ربك، انت قاعد اللي تاكل في البطاطا والبيتزا. Non non، انا عندي régime, c'est pas régime spécial, régime simple. ما كانش السكر، ما كانش الزيت، ما كانش الدهان، ما كانش الملح. Ce qui se passe. وقالوا لي زعما كلمة كي تعطش تشرب، ما تعطش تشرب. علاه نشرب بزاف الماء انا؟ على بالك les toilettes راني رايح مولي الماء هذا يعيطوا له فيتامين هاوليك spécial، كاين تلقاه coloré وكاين تلقاه هكذاك الماء، vitamine drink، كوكا كولا وهذوك الصوالح انا ما ندورش بيهم. هذا oui، هذه جبتها sans sucre، وهذه ما ليقليش انا على بالك، normalement هاد الصوالح ما ندورش بيهم. هذا رمضان واحد يبغي يذوق. لا مازال البركة سبحان الله. Non راه عندي un carnet، الصوالح هادي faut prendre ça au sérieux. هذا ال corps تاعك على بالك، ال corps تاعك هذا صاير له نقولوا حنايا comme un vaisseau، comme un vaisseau، وخطره خطره دير له ال vidange، وخطره خطره تشوف les pneus، الصوالح هذه هي، فهمتي، تشوف هذا، فهمتي، هذا هو ال corps تاعك. Ah oui، ما تهلاش فيه يطيح. تدوش une fois par 2 jours، فهمني، ولا tous les jours كيما تبغي، تنقي روحك، دير sport et cetera، تلبس مليح، ما تخليش روحك خانز، راك فاهم، تهلا هكذا في ال corps تاعك. ها بالك شتو نتوما des gens تلقى شيباني هكذا تقول له شحال عندك من عام، يقول لك oui عندي 49. Quoi؟ واحد في البلاد على بالك والله خلعني معانك 29 سطل، عندها الشعر غير منه وسطل هكذا، ايا وظهرها هكذا داير، ظهرها هكذا داير. انا كنت عطيتها العفسة تاع 50 55، قلت oui bien sûr بالك هاد السيد يخدم الحجرة، يخدم maçon، يخدم هاد الصورة تاع التاع. كي سقسيتها قال لي واه، قال لي 27 ولا 28 ولا ما نكذب عليك ولا 29. قلت لها كيفاه؟ قال لي هذه شو خو بن عمي، تهلا في روحك يا صاحبي، انت واحد ما غادي يتهلا فيك والله. Ah oui، ما كانش كيما l'humour، bien sûr لازم تضحك فيها الصراحه. والله على بالك هذاك زكريا جا هنايا وطلعته، وكي هضرت معاه شوية هرب. قلت له راك جيت ياك، اليوم غادي يقلعوا لك راسك، غادي sans pitié معاك انت يا بحال. والله لا، الحمد لله، الحمد لله، نشكر والله. هذه هي، شوفوا واش صاري في البلاد حنا، والله ماشي في البلاد، شوف واش صاري هنا في l'Europe. والله راهي يسكت، راهي انا فاش يخلعوني les Français في la télé تاعهم et cetera. راني نشوف انا عندي une télé هنا تاع فرنسا، قاعد نشوف pas mal de chaînes françaises، والو على هذيك المظاهرات اللي راهم يديروهم، وراهي شاعله والناس راهي فهمني. خرجوا des manifestants قال لك باللي c'est la mort، ما كانش هاد، ما كانش، انا غادي يوقع فيها des morts قال. من بعد جاو معاهم les pompiers et maintenant la police راهي في le côté تاع les Français اللي مخليهم برا. Ouais، هادوك les civils هادوك يقيسوا في les menottes تاعهم هكذا في الارض et cetera، mais هما جابوا لهم les militaires. انا نقول لك la police حبسوا، بصح هما جابوا les militaires هادوك المكاجين، هادوك الكلاب هادوك. هاي quasiment. شا غادي نقول لك خويا، والله شا غادي نقول لك. لا الحمد لله، الحمد لله نشكروه والله العظيم. البلاد راهي خمسة في عينيهم الكلاب، والله كيف مصفيق فوت هاد الكلاب هادو والله. استنى deux minutes. Voilà. غادي اسكت. يا ودي شنو نقول لك، راهي شاعله، راهي شاعله يا اخي. اي ما تنساش، écoute انت كي تدي la retraite تاعك، هما يقول لك la retraite تاعك تديها نقولوا حنايا à 64 ans، وما تديهاش كاع، tu vois، ما تديهاش كاع، يعطوك العفسة تاع 75%. ايوا دبر راسك، y a pas d'aide هذاك الصوالح هذا، انت forcément تقعد تخدم en France. على بالك راهم يقعدوا يخدموا bien sûr. السلام عليكم زيغامار، السلام عليكم ديزاد. Ouais. Ah oui, quand même, hein. 3 camions. راهم حرقوا 3 camions de gendarmerie. Ouais, ouais. Non, la France, ça y est, c'est bon. Macron هذاك il va démissionner ولا غادي يهرب. Démission ولا غادي يهرب، وحده من الزوج. إلا ما هربش بالك يروح لالمان، بالك يروح les États-Unis، بالك يروح للسعودية، c'est jamais. Oui، لا دوك يخرجوا، l'armée راهي معاه، هما على بالك عسكر، هما على بالك دولة عسكرية، هما les Français دولة عسكرية. بالك انتم شفتوا كي يجبدوا لك le budget militaire كاع يقعدوا يخرجوا بعضهم بعض، ما يهضروش كاع على les militaires ولا يهضروا على ال budget militaire، jamais. سمعتوا نتوما ماكرون يهضر على ال budget militaire français؟ هما ما عندهمش budget، هما عندهم الدولة تاعهم، هما اللي يصرفوا، c'est les militaires، ماشي ماكرون يعطيهم، non هما يمدوا ماكرون. Ils sont partout. Même la tour Eiffel هذيك شفتوها la tour Eiffel، هذاك المدخول تاع la tour Eiffel، هذاك المدخول تاع l'armée. Bien sûr، روح شوفها، حوس عليها تشوفها، حوس عليها، حوس عليها، حوس عليها في جوجل ولا حوس عليها. والله المدخول تاع la tour Eiffel هذوك، هذاك يروح directement les militaires تاعهم، la tour Eiffel تاعهم propriété militaire، وتحبس انا. شكون قال لك الحاج المدني؟ On va parler avec الحاج عسكري، الحاج عسكري، علي بالحاج. كلاونا هادو les bras cassés والله. لا صاحبي الحمد لله اللي راهم في البلاد على بالك الخيرات والله حاجة من فوق. ما يشاف عليه ما هوتش، حبس كل شيء هنا عندنا ونهود 50% البي وما روحتش تيري والله. انا على بالك خلطتها معاهم هذوك اللي عيطوا لهم، غير نهضروا غير نضحكوا شوية. حنا عندنا ambassade، ما عندناش consulat، عندنا ambassade تاع l'Algérie هنا في la Hollande. على بالك خلطتها لهم خطره. انت شفت واحد algérien يبدو هكذا حاوزوني من l'ambassade هاك والله. نهار يهوت البلاد بالاخر دابستهم حصروا ماشي مرقوها. انا جايب لهم ال passeport تاعي قديم، بصح جايب لهم ال passeport تاعي قديم، هذه في 2016 جايب لهم passeport القديم، جايب لهم النكوه القديمة، جايب لهم نقول حنا ال livret تاعي تاع l'armée. ما عنديش l'extrait naissance، ما عنديش. قال لك جيب l'extrait naissance 52 مش هكا يعيطوا لها هذه 512 يعني extrait naissance d'accord. Alors رحت لهم هكذا برويطه تاع كوعات برويطه، وانا تما هادو منين نجيبهم؟ دار لي une liste على بالك، la liste تاع سبارتاكيوس هذيك اللي يقول لك هكذا والله، la liste هكذا تاع سبارتاكيوس هكذا شبه هذه هكذا. وقلت له هاد الكواعات هادو منين غادي نجيبهم؟ قال لي تجيبهم كسموها الاردوز. ايوا اردوز، اردوز est-ce que naissance اسمها اردوز، هذه l'auto هذه اردوز على بالك كي دايرين. معليش S12 الاخر كتب لك عباس ما يكذبش، قال لك S12، الاخر قال له اردوز. زيغامار خصني قليت هذا. روحت على نيتي قلت له اردوز الان يا والله ديتها normal. قريبا نعيط لهم نقول اعطيني واحدة اردوز. معليش انا رحت لهم تما فهمني. الاولى عيطت لهم، الاولى عيطت لهم هذه في 2016 فهمني، في وقت الجاهلية. انا عيطت لهم هكذا، قال لي رواح وصاي رواح. على بالك قال لي رواح وصاي، هو حسبني زعما كان نسكن في الدورة راك نسكن في الدورة هكذا زعما، رواح وصاي روح عند السوسي كيما حنا في البلاد فهمني، عندك السوسي من الدورة ارواح وصاي. انا باش روحت عندهم ما نقدرش ندير l'auto، parce que ندير l'auto تما فيها ال péage فاهمين، فيها تاع ال parking، ديرها في ال parking وتجي تمشى وتخلص ال parking. ساكت انا عندنا ندي فاهمي transport en commun، دي transport en commun، دي deux trains، deux tramways. زوج تاع les tramways، ديت deux trains، ديت correspondance، وتزيد تدي نتايا deux tramways. تقول داروها بالعاني، راك بالعاني داروها في مصاصيط الدنيا الهيتا، زعما اي روح روح وصاي. قلت له كيفاه روح وصاي؟ اش نجيب معايا؟ قلت له واش نجيب معايا؟ قال لي ارواح وصاي، ارواح وربي يسهل، ارواح وربي يسهل. وانا شكون اللي يهضر معايا؟ على بالك شكون اللي يهضر معايا؟ هضر معايا le portier اللي اسفل عند الباب، العساس هذاك تاع الباب. حنا موالفين العساس، راك فاهمين، حنا ما عندناش la mairie تدخل هكذا. انا ال passeport تاعي جابه لي عساس، خلصت راك فاهم، parce que واحد الوقت كان عندنا عساس تاع الكرتون، تجيب كرتون هكذا، وهذاك الكرتون تعمره، نعقل عليه كرتون زرق، وحتى ستيلو ما يفوت فيه، يقول لك تجيب ستيلو زرق وكرتون زرق، انت قرا دروك. Alors درتها هذيك، فاهمني، روح درتها، ما دخلتش la mairie. انا هذاك بلي حنا في وهران قاص، ما نعرفش كي دايرة la mairie من الداخل، والله ما نعرف. انا كنت حاسب la mairie دروك، كنت حاسب la mairie هو العساس، كاين اللي داخل هذوك les esclaves هكذا يخدموا هكذا، والعساس هو اللي يجيب les clients، يجيب الاخر، يجي يسلبي منها ويجيب لها هذه، يقول لي ما تنساش الزيارة الزيارة الزيارة. وانا كنت داير في راسي زعما الزيارة نروح نشوفها في داره، نشربوا قهوة، هذه هي الزيارة. قلت له الزيارة، قلت له نروح عندها للدار، ولا قال لي الزيارة عطية دراهم، عطية دراهم. قال لي كي يضحك معاك c'est bon، ولا شتاه يخزر فيك زيده. هذه هي. انا راني جايب 90 هذاك، والله الواطا كانوا يتمشوا بال manivelle هكذا. ما كانش عندنا une supérette، ما كان كيهود هكذا supérette les supermarchés، راسي يحبس، والله لا راسي يحبس. قلت لهم انتم ما عندكم السوسي، السوسي اللي عنده comptoir هكا، راك فاهمني، ويتمشى فوق ال comptoir بالمطرق، شخصك انت، شخص هذا قطع طماطيس يمشي ينعد ديمبوك هاك طماطيس، السلعة كاع ما تشوفهاش، ما تشوفش السلعة، تشوف غير السوسي. السوسي هكذا عندها لحية، عندها لحية بيضاء، بس يمشي لحية بيضاء هكذا normal، عندها لحية بيضاء كيما تاع les Chinois، شوية منا شوية منا. والله تحسبها هذاك اللي تاع دافيد كارادين، هذاك العمى هذاك هكذا، وفيه الريحة تاع les bébés، هي normal فيه الريحة تاع les bébés، شتي bébé كيف فيه الريحة هذيك مسكين، فيه الريحة تاع مانيش نقول لك bébé تاع les Européens، انا نقول bébé تاع l'Algérie مسكين، والله فيه ريحه تاع البركوكس، عندها 4 ايام. هذا هو ال bébé مسكين. Donc قال لي روح وصايرك فاهم هنايا انا، والله العظيم لا حول ولا قوة الا بالله. هي روحت زعما، قال لي روح وصاير، روحت deux trains deux tramways. هي دخلت، السلام عليكم، اللي كان عند الباب داير الشموع هكذا normal، هي ويلعب ب deux crayons، هذوك les crayons يديروا هكذا يلصقوا في ال plafond، les crayons يدخلوا هكذا يلصقوا في ال plafond. هي قارح حطيح هكذا، قلت له السلام عليكم، قال لي oui السلام سلام، قال لي فوت عاد فوت عاد، راح من الادارة. هذه l'ambassade algérienne. هي دخلت للصاله هذيك، ما كان لا numéro لا rien du tout، تروح تريح وصاي. هي شفت الناس مريحين تما، هي ريحت حداهم هكذا. كاين 6 تاع les guichets خاويين، ايوا رايحين مولين هذوك اللي يخدموا في l'ambassade، رايحين مولين. تتحسب زعما كاينه زنقه وكاينه زنقه في l'ambassade، رايحين مولين هكذا، واحد ياكل شوينغوم، الاخر في كاسكروت، الاخرين يحكوا على الواقع، وهذيك تاع ال femme de ménage هذيك تزقي من بعيد، تزقي شا غادي ناكلو اليوم، شا غادي ناكلو، شا وين نجيبو وزيد خالي bienvenue. Alors كي وصلت العفسة هذيك روحت له، قال لي oui من هذه، قال لي وين راه اللي قالوا عليها تاع ال S12 هذيك؟ ال S12 عندك ال S12، انا ما نعرفش شكون c'est ال S12، ما نعرفش. Pourtant على بالك كان عندي زعما مع la famille و contact هذاك والصوالح هذو، و jamais هضروا لي على الصوالح، jamais شي يهضروا، شي يقول لي ها واحد راسه يضره نرسل له 200 اورو، الاخر نرسل له 300 اورو، الاخر عنده خاصة باب لازم يشري باب، الاخر مرته راهي في la clinique خاصها الدواء. هذا ما يهضروا معايا والله، ما حاجة اخرى ما كانش. هاي قال لي ال S12، كان نخزر فيه، قلت له واش من ال S12؟ كانوا زوج نساء مورايا، والله كانوا زوج نساء مورايا، قالت لي بوه عليا بوه، هذا ما يعرفش شكون c'est، ما يعرف، ما عندهاش ال S12، واه هذا رخيص، هذا ما يعرف والو. اشتي هكذا وليت comme زعما comme victime هكذا، فاهمني؟ قاعد نخزر هكذا à droite à gauche، الاخرين يهضروا مليته، يا اخي رخيص ما عندهاش ال S12، هذا بوه عليا بوه ما عندهاش ال S12. هي فهمني ال S12 ce que c'est. ساعة غادي نقول لك، قلت لها يا رباني، قلت لها خليتني حتى كي جيت هنايا وجبت عطيتني انت liste، وهذه لازم نجيبها من البلاد، والبلاد كي غادي نهود لها انا نهود لها على كرعيه، نلصق في كاميون راه clandestin ولا كي ندير؟ Heureusement عندي حنايا la nationalité hollandaise، عندي la nationalité تاع les Hollandais، double nationalité عندي، هذيك اللي سلكتني انا. هاو واحد اللي ما عندهاش هاد الصوالح وعندها غير résidence تموت في la Hollande، والله ما على بالهم بك، والله à l'époque. دروك ما على باليش، من 2016 ما عاودش وليت لهم، عطيها دروك، من 2016 ما عاودش وليت لهم. انا روحت للترك، بصح مليح هذه، روحت للترك، الفيزا تاعي نتاع المراة تاعي جبناها من الانترنت tout de suite، كتبت لهم ستاك خلصنا، ها شحال تخلص، تيك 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 تاك tout de suite، راه عندكم الله باش نروحوا للترك. درتها plusieurs fois تاع l'Algérie à l'époque 2016، لازم نعطيهم ال passeport تاعي ونزيدهم الدراهم ونروح للدار، et le lendemain جيت نعاود نولي، ما يعيطوا لك ما والو، تعاود تولي si c'est accepté ou pas. انا جاي في ال train هكذا، عطيتهم تواعط، عطيتها ال passeport تاعي، عطيتهم الدراهم، روحت للدار، والله العظيم قاعد نطلب في ربي هكذا، صليت جوج ركعات وصليت الركعة تاع الفيزا غير باش نهود البلاد، غير باش نهود البلاد. وخلصتها العفسة تاع 60 euros à l'époque. سقسيني كي راني دروك، سقسيني، لازم تسقسيني كي راني دروك. راني جاهز على دوك نجيب لكم حاجة. الله Maintenant ça va. شكون اللي يعقل على ال passeport القديم؟ ولا كي داير؟ هاكي ما عادش كاين الضو بزاف، خضر بارد. غادي نوري لك كي كنت داير الصغير، غادي نوري لك كي كنت داير، كي كنت داير اللي جيت بيه على بالك. اللي جيت به مازال راه عندي، مازال ما بدلتهاش. هذا اللي جيت به وعندها شحال صنعتهم 1940. Ouais. نكوا كي داير نكوا ما عمرها صراتش. ماشي انا اللي درت لها السكوتش، تاع شكون اللي دار لها السكوتش؟ العساس. كي خرجتها العساس اللي السكوتش. عندك j'avais 17 ans ولا مش عارف 18 ans. شوف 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 beau gosse، شفت؟ هذه هما يدوها ال musée، هذه ما عمرها سكوتش. حجم التحرير الوطني هذه غادي شوف، هذه كنا هنا غادي يقول لي زعما كديها ال musée، parce que ما عندناش هذو les carnets d'identité rares هذا تاع التسعينات هذوك. ما نحكيلكش على livret de famille، لا livret تاع العسكر. والله مشيت الفيزا الاولى هذيك، والله الفيزا الاولى هذيك با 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 93 le 15 mai, le 5 mai 93, Amsterdam. Purée. Waouh. 93. Vraiment, انا في 50 مليون Algériens ما عنديش passeport. Parce que دابست معاهم. حازوني والله حاسن والله لا حقرة هذه يا الله الله. راني مفيشي عندهم والله. كي ندخل عليهم ما يخلونيش ندخل والله. شنو نقول لك؟ قادر تقول يا حسرة هذا ال passeport هذا كبير على كاش ناس راهم هنا، كبير عليه. 93 حطيت كريان هنايا ميزيريا. Bon c'est pas ميزيريا mais نقول لك تاع البلاد هذيك بحال الخوف، القتيله، اللي يروحوا disparus، فهمني، صحاب اللحية هذوك دايرين كرعيهم. ما كاين والو، ما كان عندنا والو على بالك. حبسوا les cinémas، les cinémas فيها غير فيهم غير صحاب الديانات et cetera. La radio كذلك، les écoles تاع les écoles des beaux-arts مبلعين، les conservatoires مبلعين، les théâtres مبلعين، البحر مبلع. اودي on a frôlé la catastrophe. باش نقول لك la catastrophe on l'a frôlée والله. كلشي نزار et cetera مالك، وقفوا لهم هاد الكلاب هادوك وقلعوا لهم الحكم من يديهم وعطاهم في الراس. اي هما كاع هربوا. هذوك اللي كانوا قاطبين القيادة، هذوك اللي كانوا قاطبين ال fiche وكانوا قاطبين، فاهم، هذوك كان عندهم كرع في l'Algérie وكرع في فرنسا، و les Français قاعدين يفرونوا عليهم. Oui زيتوت راح بوالو وراح هكا جاب لهم الاخر، قال لهم باللي والله، قال لهم c'est l'Algérie qui est derrière tous les زعما le terrorisme en France, c'est l'Algérie qui est derrière tout ça، فاهم، زعما c'est l'armée algérienne هي اللي كانت تدير في ال terrorisme en France. والكلب شداد بغا يدخل علينا فرنسا هذا، هو فرحان هكذا قال لهم بلي oui j'étais فهمني ambassadeur في la Libye et cetera. Purée يا merde. والله كذاب خداع شكام حركة، فاهم. Donc كي روحت لهم هادوك تاع l'ambassade هنايا دابست معاهم، قلت لهم نتوما معمرين كاكا، قلت لهم نتوما normalement نتوما اللي تجيبوا لي هاد الصوالح، نجيب لكم غير القديم، نجيب لك القديم نعطيها لك، هاوليك بيه بالنكوه تاعها وروح ديري recherche. سبحان الله، وانت يعطيني جديد، انا نعطيك القديم انت تعطيني جديد، على نهود البلاد وهذيك التمرميده هذيك et cetera. ايا ديت الفيزا، دخلت البلاد، قلت لهم اعطوني العفسة تاع 2 mois 3 mois. شحال عطاوني في ميزان؟ شمتوني على بالك وخلصتها 60 اورو، عطاوني 15 jours، عطاوني 15 jours، كنت غادي نقعد au noir في بلادي والله العظيم. عطاوني 15 jours، شمتوني على بالك، عطاوني 15 jours. وكيف وصلت في l'aéroport؟ ايه نسيت كيف وصلت في l'aéroport. رسلوا هما un télex، قالوا لهم باللي انايا عندي كواعات مدرحين، ال passeport الهولندي تاعي مدرح. غادي نقول لك l'avion اللي جيت فيه كاع الشعب هذاك فات normal، يعني دا ال bagage تاعك، وانا حصلت. قال لك جانا un télex، جانا un télex من عند l'ambassade algérienne باللي كواعتك هادو مدرحين. قلت لهم ما عندكم حاجة ديروها، contactez l'ambassade تاع la Hollande ودوا لهم ال passeport هذا ولا عطوهم ال numéro، لا ندرح ولا لا. انا اللي عطيتهم l'idée، قال لي المشبه راحت، ولاو يكونتاكتو في l'ambassade تاع la Hollande هنا تاع l'Algérie، aucune réponse. هما يسولهم لهم في les télex ويعيطوا في التليفون et cetera، حتى واحد ما يرد، حتى واحد ما يرد. شو بغاو يديروا لي؟ بغاو يدخلوني للحبس. ونهار اللي وليت كي ديت صاحي وشافوا بلي زعما بلي y a quelque chose qui va pas، ils ont vérifié le passeport، جبروه بلي حر، ها ال passeport الهولندي جبروه حر، كون ماشي حر ما يعطونيش الفيزا. ايا من بعد قالوا لي je sais pas ce qui se passe، mais قال لي مرحبا بك في بلادك، ما في مشكل، مرحبا بك في بلادك. ومهود معايا هادو والعفسه تاع l'armée هذيك، مهود معايا هادو وال livret تاع l'armée هذاك. مانيش عارف كاع وين راه هذا ال livret. Bon فوتت ال 15 jours تاعي، كي وليت هنا روحت له. عشا قال لي واحد، قال لي لا انت ديت ال passeport الجزائري، قال لي روح تفل عليا في قبري. والله هذه بركي عندهم على بالك. انا لازم لي زعماك، لازم لي تاع شكون لازم لي انا، parce que هو البلاد باش نجيب الاخر تاعي والو، فاهمني؟ انا لازم لي الرايس تاعنا يدير لي la grâce هذيك، فاهمني؟ يقول لي والله سبحان الله لا نعاودها بلا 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 هذاك غادي نجي للقبره ونتفل عليه، غادي نعاودها. من تما ما عاودتش وليت l'ambassade، من تما والله، من تما non استغفر الله يا ربي، عاود وليت le 19 12 12 صنعت la carte de vote تاعي القديمة هذيك، روحت فوتيت بها كي بونس تاع فوتها، وليت واه 2019. والله كي عطيتها لهم ما شافوا ما والو، عطاوتها قديمة ماشي كيما تاع الاخرين، تاعي شوية كبيرة، الجديدة صغيرة. Bien sûr تقدر تفوتي بها. هذه هي l'histoire الاخر، والله هذه هي l'histoire تاع بابي ديزاد. والله هذا يكرهك، يكرهوني، مانيش عارف على لساني يكرهوني. انا ما نقدرش، ماشي زعما كي تقولها انت هذيك، هذا هو ماشي pas le défaut، العفسة زعما action réaction. انا ما نقدرش ما نقول والو، je peux pas الاخر. والله انا الشيباني تاعي الله يرحمه ويوسع عليه، على بالك باللي والله قريب قتلتها، على بالك قريب قتلت الشيباني. او قدامي ضرب الشيباني، الشيبانيه تاعي مريضه راكده في البالكون، عند البالكون هكذا فهمني. هاي الشيباني جا من الخدمة منادي مع غبرة، قال هاي نوضي نوضي دير لنا قهوة، هاي نوضي نوضي هاي نوضي. شكون كي قالت له راه راسي ضرني وراسي دوك نوض دوك نوض، ويجي يجري هكذا ويضربها في الراس كوتبي. يا محمد والله ما بتش في الدار العفسة تاع 2 mois. والله 2 mois ما بتهمش في الدار. كي دخلت فيه ما كنتش نشوف والو، زعما كنتش اعمى هكذا، اعمى جاني زعما. فهمني، الله يرحمهم، حاصل الله يرحمهم. Le geste هذاك اللي درته انا ندمت عليه، هي action réaction على بالك والله. لي si ندمت عليه، ندمت عليه bien sûr، j'ai demandé des excuses et cetera. وعندي خويا كبير ثاني مقود، قال لي علاه demander des excuses؟ هو ولا ماما ي demander des excuses؟ هو اللي ضرب الشيباني، راهم les témoins، عندك ثلاثة خوتك témoins نيشان. ايا وصلوا فيا تيكي، هذا ضربوه، هذا ضربوه، هذا ما ضربتهاش على بالك، دخلت فيه برك. هي عطيتها وهربت. دوك يشدوها لي هذا العديان هذا، يقول لك عندك هذا يضربوه هذا. Livret de famille تاعك ton père je sais pas الاخر والله je sais pas. تاليا هذه 2022 2021 2022 كان داخل 2022، هضرت مع تاعنا هذو اللي في البلاد، تاع اسمع livret de famille، شوف لي خويا جبت livret de famille. قال لي خصني 20 مليون. والاخر قال لي العيد الكبير، خصني العيد الكبير، زعما كنشري له كبش. هذا غير livret de famille demandé تاع زعما كيسلاه لي هكذا تيليكس ولا واحد خصه 20 مليون والاخر خصها كبش. راني نقول لك تاعي على بالك c'est des oursins بالك والله ما تقدرش demander نتايا هكذا، كاش انت زعما كيما انت راك في الدار هكذا في l'Europe هكذا، تعيط له هكذا، تعيط لخوك هكذا، محمد كي راك داير، ça va عيطوا من هذه صمتها كي راه مولا هذاك، non اشنا خصني هذيك بزناسه راك والله. راني نقول لك الحقيقة اخويا، علاش ندس عليك، c'est comme ça. لا الحمد لله، الحمد لله نشكرو. هاد الخطرة راني مهود، ما غاديش نروح à droite و à gauche والله راني مهود. لقيت واحد السيد هذا c'est un ancien militaire، انا نقولها لك دروك زعما حاجة عارف، un ancien militaire واحد الوقت كان militaire، كان كولونيل تاع l'armée de terre، ودروك راه retraite. هي حكيت معاه، قلت له voilà كي غادي ندير. هاي قال لي ارواح وصاي، قال لي ارواح وصاي. قلت له كي نجي، قلت له خصني livret de famille وخصني هذا اللي عيطوا له الازوز Renault 4 الصح، ومشي غير تاعك على بالك، مشي غير l'extrait de naissance تاعك، non bah non l'extrait de naissance تاع الشيباني تاعك تاني. انت غير باش تصنع النكوه تاعك ولا تصنع ال passeport ولا carte consulaire ولا والله مازال راهم retard، مازال يتمشوا بالبرويطه هذيك. حاصل العفسة هذه تاع 2016 2023 ما على باليش، je sais pas، بالك راهم يجيبوهم من الانترنت وراهم يجيبوهم من الصالح، بالك ما خصكش انت livret de famille، خصك غير هذا القديم، فاهمني، passeport قديم وتصنع passeport جديد، je sais pas والله ما على بالي، فاهم. مانيش حاصل، ماشي زعما كان حاصل. عندي passeport هولندي نعطيهم العبسه تاع 60 اورو يديروا لي الفيزا ونعود للبلاد، فاهم. ماشي حاصل زعما كله، انا البلاد نهود لها بيهم ولا بلا بيهم والله. هذه هي خويا، ها l'histoire تاعي كي راهي، ماشي اني مغبون وزعما راني نشكي ولا non، باش نضحكوا تضحك على بالك الميزيريه اللي فاتت عليا مع هذا النقص هذا والله. وعليكم السلام بو فاتح، كي راك داير؟ Les Diables Rouges. انت ثاني ديروها لك. انت راك في امريكان وتكساس يا خالي بعيد، تكساس نيويورك باش جبت له. ومهابين مالك من تكساس نيويورك يا باك، انت قطعت كاع امريكان. انت ضربت كونتينو يا محمد. سيد ضرب كونتينو باش عطاوه كواعطك، انت هما عطاوك كواعطك. 4 heures aller-retour، 4 heures aller 4 heures retour، hôtel taxi et cetera. Oui, bien sûr bien sûr. هادو زعما غير باش تجيب كواعطك. على bon ما نقولش انا ماشي نقول لك شوف écoutez، هاد la vidéo c'est pas pour المخزن ولا زعما باش تسبوا بها et cetera، allez vous faire foutre. انا بيناتنا راك فاهمني، انا بيناتنا كاع تسجلني نقلعها لك la vidéo يحكم راسك. والله ما نقدروا نقولوا والو على بالك، ما نقدرش نكريتيكي في هاد المخزن هذا اللي ما يديروش خدمتهم، اللي ما يديروش خدمتهم. لا ما ندخلوش في التفاصيل هذوك، خلوهم يعوموا في صوالحهم. لا الحمد لله نحمدوه ونشكروه، l'Algérie دار مالهم normal والله. Vive l'Algérie، vive هذوك المرخص هذوك، vive والله العظيم. راهم بدلوا ثاني ambassadeur وراهي دروك je crois une femme، وراهي je crois راهي une femme دروك. Les femmes حنان على بالك، femmes حنان. غادي نشكي عندها، غادي نشكي عندها l'ambassadrice. Madame l'ambassadrice, s'il vous plaît, donnez-moi mes papiers à Rabat. والله. IBN باتوتا. دير الاخر والله العظيم، والله عيبك تضحك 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 مع تاعنا والله تضحك. انا ils m'ont pas brisé ولا فاهم يحوسوا la petite bête et cetera. Non هبطت روحت وعاود وليت ايا وزعما من بعد قلت انا laisse tomber laisse tomber، يعني نهود ان شاء الله يجي نهار وين نروح. وعاودتها على بالك 2016 وعاودتها 2017. بغيت نجيبها زعما كل شهر كل شهر كل شهر، ايا خطره خطره تكسر لك حاجة هنايا، تصنع حاجة. هذا نقولوا حنا procès، هذه فريجيده تكسرت، هذه فاهمني machine à laver تكسرت، هذه هي تروح تجيب واحدة جديدة تكسر هذاك التيلير هذاك تكسره، هي تنفد تروح تجيب واحدة جديدة. Parce que على بالك انايا mon ex ماشي العفسة تاع deuxième main، قادر نروح نجيب انا machine à laver deuxième main ولا نجيب frigidaire deuxième main، يا ما تدخل تحسب غير كي non جديد. Parce que على بالك mon argent c'est son argent aussi، mais هي son argent c'est son argent، ما تشري والو بيه. صالحك فاهمني، la coiffeuse لا العفسة تاع نقولوا حنا مانيكير، يا حي الكسوة الجديدة. اي بابي مسكين، هذا mortgage، هذا ماكله، هادو les impôts، هادو les والله. وانا نقول لهم toujours الحمد لله نحمدوه نشكروه كاع واش يصرى لك في هاد الدنيا هادي، والله الحمد لله. وقعد تضحك. اما كان mon ex راهي زعما راهي طيح وتنوض، قالت لي كيف انا كي نشوفهم نقعد غير نضحك، وانا اللي طلقت راك j'en ai marre الاخر لا بركة chaque fois غير يبكى غير يبكى غير يبكى يقلدوا allez غير يبكى غير يبكى بزاف. Si l'Europe صعيبة، لازم تعرف لها، لازم تعرف لها. Écoute l'Europe لازم تعرف مواليها، تقرا اللغة تاع مواليها، تقرا تاني l'histoire تاع مواليها، la mentalité تاعهم. لا راك على بالك مع من راك عايش، وعندك هذوك les ficelles هذوك تاع droite à gauche et cetera، راك فاهم؟ ماشي كيما هادوك اللي عندهم التركة والمغاربة، هادو في ديارهم تلقاهم دايرين ال satellite. ايا والمصريين ثاني ولادهم يهضروا بالمصريه، الاخرين يهضروا بالتركيه، الاخرين يهضروا بالمغربيه. والولد هذا كي يدير 6 ans، 5 ans، 5 ans، تبدا بالعسه تاع 5 ans، obligatoire يدوه la crèche، obligatoire. هذه la crèche c'est l'école، يتعلم يقرا. وكي يدوهم تما الولد مبلع مبلع، مالك يهضروا معاه بالهولنديه ويشوف فيهم هاك كسيني كبري كبري. وهذاك الولد تاع المصريين يا لهوي. والمغاربة كذلك، فاهم؟ ها ما يقروش زمان عقوبه. شاك تقول بابي زهري كانت حوته وراحت للبحر. انت وما عندك الزهر وكلات حوته، انا ما عندي زهر يا ربك، زهري مقود. والله طلعت للسطح وقلعوا لي السلوم، حزدوني العرب. انا حزدوني العرب والله. les oursins انت وما عندك الزهر وراح لك وكلات حوته يا كلامي يا محمد. هذا هو l'Algérien، هذا هو بابي ديزاد. انا حكيت لكم زعما واش صرالي والله. ايوا اش غادي نقول لك، الحمد لله الحمد لله، نحمدو ونشكرو والله، نحمدوك يا رب، نحمدوك ونشكروك والله. واللي جابها ربي مرحبا بها، باش نقول لك والله غاية، احنا غاية والله. بوزلوف واه غادي شوف ساعة غادي ندير عفسه اللي vraiment ماشي غادي نحشيها لهم. Bon باش نروح هكذا ما نقدرش، لازمني زعما une garantie tu vois. انا غادي نهود البلاد بالك في رمضان، هذا رمضان كون في البلاد، بصح ماشي زعما نروح غدوه ما غد، non. العفسة تاع 50% هذيك تاع الطيارة غادي نديها العفسة زعما ال dernier moment، ال dernier moment هذاك ندي تاع 50%، ندير بيا هذاك غادي نعشيها لهم dernier moment وليدي. غادي نشوف واش غادي يصرى. هادي اش غادي نقول لك. وغادي نروح نشوف عمي تبون، غادي نقول له هادي يا عمي تبون شوف لنا l'affaire، خصني passeport والله، خصني passeport algérien، carte consulaire ونكوا، c'est pas beaucoup ولا beaucoup، c'est trop ياك. هيا passeport نكوا ندبر راسي، carte consulaire هذيك نعطيهم قهوة. قادر نصنع passeport في l'Algérie، c'est ça. ما يقوليش روح la Hollande تصنعها في la Hollande. نيشان اللي يعرف هاد الصوالح يقول لي ما نقدرش نصنع passeport في l'Algérie، نصنعها وين راني زعما كنخلص les impôts. يقول لك وين تخلص les impôts تاعك؟ La Hollande. Je suis désolé خلصها في la Hollande. ما كانش pas de passeport، allez dégage، روح صنع انت في la Hollande. مانيش عارف لا كاين les lois هاد الصوالح هادو، je sais pas والله ما نكذب عليك. شحال ضربنا شحال واخا قال لك واه you can، nah c'est vrai قادر تصنع passeport في l'Algérie، زعما كنت راك في تصنع passeport، اما انت تبان européen غادي يكرهوك كاع على بالك انت européen، انت c'est pas le BRICS، يكرهوك. مانيش عارف والله مش عارف. الاخر قال لك ناصر، قال لك tu peux pas faire un passeport en Algérie. قال لك la vérité كيفاش. Eh merde. Ouais. Tu peux pas, tu peux pas. Ouais. Dommage. Donc هذاك العارف هذاك ما يدير لي والو. هذاك الشيباني هذاك. L'ancien colonel يدي. غير تفون، باغيو يدوا لي دراهم يزيد. راه يقول لك شو 100 مليون وريحنا، هو يدخل militaire ويخرج militaire وانت تقعد قاعد حاصل. Donc هذاك l'ancien militaire هذاك يحشيها لي. إن merci merci merci. Voilà la carte d'identité. Oui, ah oui, la carte d'identité تقدر تصنعها في l'Algérie. هيا c'est bon, la carte d'identité تقدر تصنع بها، تصنعها في l'Algérie. هيا بها تصنع هنا في l'ambassade هذا. La carte d'identité بها، la carte d'identité، la carte d'identité. يا خاصني كواط. شتو حالتي كي دايرة؟ والله حالتي اللي عايش فيها انا في l'Europe. Bienvenue، اروح كلشي عندي ماهوش يصنعوا لي. عندي القديم نعطيهم القديم يعطوني الجديد. قال لك non، لازم تهود البلاد تسوقي. راه هود البلاد، هود جيب l'inscription تاعك، l'inscription تاع جدك، l'inscription تاع بوك. الشيباني تاعي قادر نجيبها موارا. هو زايد في الحمل نجيبها noir noir. الا ما طلقونيش في بلاصة اخرى c'est تجيبها noir. سبحان الله. Bien sûr مدي جديدة ماشي الحمري. الشيبانيه زايدة في الحمري. مدي جديدة، مدي جديدة. Oui كمال طاهر السلام عليكم. لا والله لا ça va الحمد لله. Carte bio métrique. نتوما هبلتوني دروك. Bio زعما ماشي تاع تريسيتي. شاك تحكي bio يا الرفع. C'est un quoi ناصر؟ شاك تحكي ناصر؟ Il suffit de montrer dans le dossier résidence en Algérie. Dossier, une résidence en Algérie. Il te faut une adresse. لازم لك une adresse باش دير هاد الصورة. En Algérie لازم لك une adresse en Algérie. Si عندي l'adresse في l'Algérie انا. ولا حسيت راني جاي من الطوغو ولا كيف؟ عندي une adresse في l'Algérie. إيه دار الشيباني. Si. Biométrique. أنا والله هبلتو. شكون هذا؟ راه جانا هذاك هاك عندك مجوال بيجي تعطيها برك، عطوه في الراس، عطوه ترينو فيه ترينو. هذا اللي عيط له جاك بيني راه هنا معانا. عطوه في الراس، ترينو فيه، ترينو فيه. مزور كي داير زعما جا كاكا. راك مع كاكا تاع على بالك. اسمع راك مع كاكا لا دوك يعطوك في الراس. هيا 1 2 3 عطوه ترينو فيه. هذا اللي عنده تاع جاك بيني، هذا الاعلام تاع جاك بيني هذا، عطوه في الراس. ولا نعطيه انا comme vous voulez. عندكم انتوما شوف بس نعطو الناصر المطرق. يعطيه. شو كتب حاجة؟ شو ناصر؟ صحيت بوراس. بوراس gaucher. هذا اللي يعيطوا له بندير، هذا اللي يتمشى بتاع جاكبيني هذاك. مليح مليح، ميرسي لافا، merci merci. ناصر راك زرق. J'ai pas la tenue bleue. راه عندك، راه عندك. اعطيه في الراس صايم هذاك. C'est bon c'est bon اخويا، قالك il est mort. اسمع، انا قلت لك يعطيه في الراس، ما قلتلكش قلت له. بركة ما تهضروناش بالعفسه تاع رامو يحسبونا terroristes يا ربي. بركة c'est bon ça y est. الاخر قال لك مات يا دينا. جاكليني شنو كيديرين؟ يجيو ينشعوا في الناس. كيداير بوراس. ميرسي بوراس. غايب. ايوا واش دير؟ لا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Bon هذه زعما غادي تكون ان شاء الله. يقول لك باللي العفسة تاع 50% هذاك تاع البي تاع 50% واحد ي profiter. والله راك تضحك ياك. ولا العفسة تاع 50% هذه مليحة هذه، على بالك. هذا انت تشريه le dernier jour تاع رمضان، تحشيها لهم dernier jour تاع رمضان وديره ouvert وتهود به بالصيف. يدي ها دوك يجيبوا لك حاجة اخرى، يقول لك non هذا ما غاديش يقول لك هذا غير تاع رمضان، انت كي تشري به il est valable عام un an نيشان. ها قولوا لي، ها هضروا معانا الاخر. راني نشوف الاخر ما حتى واحد ما طلع. Il est 1h10 parce que تاعنا غادي يروحوا يريحوا. نتسنى تشوف نسلكم الاخر. ها طلعوا طلعوا طلعوا. Les Khmers rouges وين راكم؟ بلاك هاوليك صحة شحالكم فوزية اكي راتيتي. هاي رانا درنا شحال تقريبا 3 heures من 10 heures رانا هنايا. من 10 heures رانا هنايا ورانا نهضرو على les passeports et cetera. Je viens d'arriver. Ouais je vois. مرحبا بك حصل. صحة فطورك صحة فطورك فوزية. أنا كليت الآخر، بالك شفتو نتوما ال live تاعي اللي درته في الماكدونالد. والله كليت الماكدونالد كساية يابسة، كلشي بارد، les frites باردين. والله ماشي غاية، والله ماشي غاية. واه واش دير؟ نتوما على بالك هذا بوراق، هذاك هذه اللي معقودة، هذه شوربة، هذه والله لا ماكدونالد كلشي بارد ومع قوم لوط مريحين معايا فاهمني فرحانين. والله واحد فيهم ماشي مودي. الله شدين. Je l'accepte هادي، je l'accepte يا خويا. بابي قال لك اليوم، بابي اليوم رمضان قال لك à fond. فاش à fond في الماكدونالد. الله c'est pas facile. قال لي courage. Merci شريف، والله ميرسي. لا كنت جاي من الخدمة حصل تاع vite في هذيك، كنت جاي من الخدمة بصح راني موجد هنا، على بالك راني موجد صوالح حاضر الحريره صوالح عندي en sachet، فاهم les sachets الصوالح. Oui ايا tout de suite، ما بغيتش نروح جيعان للدار فاهمني. Tout de suite المغرب ما كانش، لازم تحبس وتاكل. ولا ما لقيتش ماكله هكذا سب واحد راك لي غندا. ايوا التمر والحليب واللبن. لا في الجيله تاعي حاصلين عمر الحمد لله، غير باش نضحكوا برك. On va décourager هادو الصغار هادو الساشا والسيرات اللي راهم يحلموا ب l'Europe. روح l'Europe، انا نعرف غادي نعيش غاية اوروبية، على بالك mentalité اسكت تضحك شعر اصفر وعيني زرقين، هذا ما عندهم هما على بالك صح، شعر اصفر وعينيهم زرقين، بصح ماشي تاع الدار، ماشي pas que ماشي تاع الدار، c'est pas ta culture. Voilà، راني عشتهم ولدت معاهم. Non والله صغير هي تبغيك وانت تبغيها، فاهمني l'amour، فاهم l'européen، هي تموت عليك و bonjour chérie وتعطيها الورد، ماشي كيما وحده traditionnelle algérienne. والله انا كاع ما كنتش نشوفها هكا، وحده traditionnelle algérienne تروح تخطب بالهمه وبالصغاري الحنة والقران وصحابك وفهمي والعشباب والكباش والفاتحة ولا يا محمد. اللي دار هاد الصوالح هادو ربي يبغيه. انا j'étais à côté de la plaque، راه j'ai choisi زعما ما قاشعر شعري كي كان واحد الوقت الصغر مع اللي جيت هنايا الصغر الشعر كي كان والله ها الشعر bon ما وليتكمش لا الشعر شو كي كنت شو كي كنت هنا، ها كي كنت هنا لا la différence عندك شو كي ولا الناس تزيان وانت وليت كي حبه تاع كاموس. ارواح انتوما les jeunes تاع هاكا، ارواح الوقت. Je suis un exemple، انا هو l'exemple تاعك يا ولدي، شوف ما بقعدش على والو بالتخمام وبلي les problèmes وبلي les impôts، فاهمني هذه. وين تروح يعسوك. والله putain والله. قابيس كي وليت والله حبة حمص، كون تجيب حبة حمص تشبه لي يعني. والله راك في البلاد يا صاحبي، راك قدام والديك وراك قدام حاجة VIP وبالك الشوفاج مشعول 24 sur 24. هنا الشوفاج على باغي تحله يجوك la police، نقص الشوفاج هنا يقول لك تحمم والله الدوش، يقول لك قالوها لهم هكذا والله طلعت يعني le premier ministre تاع la Hollande قالها قسما بالله العظيم، قال لك لازم انت كي تدوش 5 minutes ما تزيدش من فوق 5 minutes وتبلع كلشي. حبس، حنا ما في حبس والله. Les Palestiniens راهم عايشين خير منا. La Hollande le pays du fromage، يكذب عليك يكذب عليك هذو كاع racistes كاع والله، تقول يخزنوا فيك. لو كان ما تهدرش على روحك وما تعرفش اللغة تاعهم وتعرف les lois تاعهم وتعرف الصوالح ياكلوك، قسما بالله العظيم ياكلوك. كان عندي واحد صاحبي جا هنا la Hollande، بصح ما تلاقيتهاش. جا la Hollande هنا وقعد عامين، تبلع عامين حتى ولا السيد عمى. كي لقيته في l'Algérie en 2016 قال لي كنت في la Hollande وما لقيتكش وما تلاقيناش. قلت له غادي نقول لك la Hollande حتى تاع حومه، la Hollande انت كنت في بلاد وانا كنت في بلاد ما كانش على بالنا. اي حكى لي la souffrance اللي عاشها. وانا قلت لها est-ce que روح درت اللغة تاعهم، رحت قريت اللغة تاعهم، تبعت انت les lois تاعهم et cetera، زعما لازم. قال لي non، انا قال لي في الاولى دخلتها سرقه. كيف السرقة هذه؟ قال لي كنت نسرق، قال لي باش ناكل ونشرب لازم كنت نسرق، ايوا والمدامات وال coffee shop. كنت ندي الطريق نقودة. Dommage, c'est dommage ما تلاقيتكش. Voilà. اي عامين، قال لي عامين، قال لي حكموني trois fois. اي من بعد قال لي كرهت، روحت l'ambassade، قال لي جبت laissez-passer هذاك وهود بي. اش دير؟ Oui, je suis venu en Amsterdam. هذا هو ال شو هذا هو سلاكها. C'est un pays propre. Non, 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 non. العفسة تاع c'est un pays propre, d'un sens تقول oui، بصح un pays propre اللي راهم زعما تشوفها propre et cetera، هذيك عندها un impôt تخلصه، تخلص l'impôt هذاك تاع la mairie، هذاك ثاني c'est un impôt تخلصها à part باش ينقوا الارض وينقوا الحشيش وينقوا الصوالح، كلشي بالدراهم. انا انت راك حاجة زعما راهم ينقوا في بلادهم باش تكون نقية، non، ينقوا بصح راك تخلص، راك تخلص، c'est tout، ما كانش حاجة اخرى. هذه يكون يديروها في البلاد، هذا l'impôt يديروه في البلاد. L'Algérie غادي تكون la Suisse, la plus propre ville du monde ولا pays du monde. كون يديروا نقولوا حنايا un impôt. Donc الناس تولي تخاف تقيس الجبل، تخاف تقيس هذا، parce que انت كي دير l'impôt هذا ويجبروك العفسة زعما تقيس الزبل هذا، وكاينه une police spéciale على الصوالح، يفتشوا هكذا الزبل برا هكذا ويقعدوا يحوسوا، كي يجبروا une adresse يروحوا لك، ايوا يضربوك PV العفسة تاع 3 mois تخدم عليه ولا 4 mois، داروهم ضربوهم في جيوبهم، فاهمني؟ هادي يكون يديروها في l'Algérie، l'Algérie تكون propre قسما بالله العظيم، لا واحد ما يقيس الزبل من balcon et cetera. وكاين الزفافه، هما يقول لك زفافه، يقول لك هذا زفاف، انت تشوف واحد يقيس الزبل من بالكون، الزبال يوسخ، نقولوا حنا الطريق هذيك، المقارون قديم في الحيطان، les couches à droite، هذيك القهوة، هذيك الرغوه à gauche، فاهمني؟ هادو les Algériens ما يهضروش، يقول لك انا تخطي راسي وتفوت، يقيس الزبل هذيك. هو كي يشوفك انت ما تهدرش وجاره الاخر ما يهدرش والاخر ما يهدرش، يقعد يدير فيها ويعاود فيها. هنايا في la Hollande كي واحد يقيس الزبل يقلبوا التليفون يعيطوا، هو حداه يعيطوا لك la police، la police يفوتوا لهم la police تاع ال milieu، و la police تاع ال milieu تجي tout de suite تكلم عندك شكون هذا، هو يشوف فيك يقول له هذا ساكن في ال troisième étage، هو اللي قاس الزبل وانا كنت نشوف فيه، je suis un témoin. Voilà، يطلعوا له زطباك procès، والاخر يقعد يعيط كيفاش، oui c'est toi، كاين un témoin. لا ماشي العفسة تاع الزفاف، non، هما راهم باغيين النقا. حنا les musulmans بحال يقول لك النظافة من الايمان، وحنا موسخين الزبل برا، surtout العيد الكبير يا محمد une catastrophe، هذه لازم نقلعوها يا خويا. العيد الكبير غير اسكت، الدم برا، العظومه، الريسان، البطاين، منه الكوليرا، راني نقول لك الكوليرا، الطوبات ودايرين كراحهم على بالك. انت شت طوبه لابسه جين ايش باغي نزيد انا؟ الله ها عاود ولا هذاك المرخص. عبد القادر، شكون هذا عبد القادر؟ ورا هذا عبد القادر هذا ورا. كيف عطاك انت بوراس؟ كيف طيحك بوراس؟ طاح هذا كي دار. بوراس راه هنايا، شكون هذا اللي طاح عليك؟ انتوما اللي عطيتوه ولا هو اللي بدا يتمنيك؟ مروكي هذا هو. هذا اللي عيطوا له عبد القادر ياك مروكي. انا ما نقدرش نعطيه. هذا قال لك واحد كالي الصاروخ، واه يدخلوها avec des pseudos algériens مروكي الكلب هذاك. وعقله banane هذاك. عاودي هذوك اللي فيهم مساكين، اش غادي نقول لك، الشعب والله المروك هذو الشعب شفتوهم هذوك les mules المغاربة هذوك، نساهم les mules هذوك يروحوا لمسيليا مليا يفوتوا toute la nuit تما برا هكذا مريحين البرد وكلشي، هما رافدين السلعة تاع ناس اخرين باش يبيعوها في مليليا ومسيليا، ومن بعد يجيبوا سلعه اخرى يدخلوها للمروك. هذه في بلادهم، شو كي عايشين، شو نساهم كي دايرين. انت ما تقدرش تقول une femme marocaine، انت تقول لها c'est une mule، une femme marocaine mule، la mule marocaine، voilà هذه هي. بيري ما كانش يستنى فيها، واه مليح. من الكروشي تاع القلب. سبحان الله. كيما هذاك المروكي، شفتو هذيك واحد العفسة صرات، مانيش عارف، واحد جاب كلبه معاه، مروكي هذا مسكين، جاب كلبه معاه هذا وراح la police، قال لهم زعما تفعلوا فيها باش يكون عندي كلب chien policier. اش كيخموا هادو؟ كي داير؟ كيما هذاك المروكي اللي طلع قاعد يهضر معايا هكذا، قال لي نيلسون مونديلا ما راحش l'Algérie راح للمروك. مسكين ما عندهم والو مساكين والله. والله واه مسيليا مسيليا ولا مسيسليا والله راه c'est ما تقدرش تقول esclaves مساكين. هذاك المروكي المحسيس هذا ماشي زعما متهلي في شعبه، وشعبه يخاف منه ماشي يبغيه، شعبه يخاف من هاد الدولة تاعهم، هاد الريجيم هذا autoritaire، راك فاهمني، régime sans partage اللي يقدموه يعطوه في الراس. عباك بلي هذاك ميمي 6 dernièrement il a acheté tout un immeuble في بلاصة، اش غادي نقول لك، هذه en France 80 مليون، 80 مليون حتى هذه غير هنا عندها 2 mois هكذاك ولا 3 mois، 80 مليون حتى. علاش هذيك 80 مليون هذيك ما يصنعش بها بلاده هذه، ولا زعما نخليو هكذا بلاده راكبهم الهم هذاك حاصل. خلينا معاهم اللي فيهم يكفيهم ويخطونا برك، يخطونا ما يدوروش بينا وصايب. واه وجده واه bon مونديلا il a visité tu vois، ماشي في وقت الثورة، في وقت الثورة كان في l'Algérie وتعلم et cetera، من بعد دينا الاستقلال وجا البلاد et cetera، ومن بعد داروا هذيك العفسة زعما نقولوا حنايا يفواياجي نقولوا حنايا كاع في les pays arabes هادو، راح لتونس، راح la Libye، راح فهمني. هو يقول لك non، يقول لك هو زعما نيلسون مونديلا زعما قرا في المروك، زعما كان في المروك، ما كانش في l'Algérie، كان في المروك، ما يعرفش l'Algérie هو. ce qui يجيبوا les histoires تاعهم كي دايرين، والله كاعط plastique، c'est même pas c'est pas زعما ما تقدرش تقول oh non, c'est pas vrai ça. شاك تحكي، شراك تحكي، شراك تحكي؟ اي من بعد كي سمعتها يهضر قلت له مايكل جاكسون ثاني كان في الاخر ياك، اي ما فهمش شا غادي تحكي، شا كي غادي تحكي مع العبد هذا. انا تخلي فيه واه كيما هذاك المرخص هذاك جايب معاه جاك بيني يدير هكذا تبون مزور مش عارف ولا غير شرعي مش عارف شنو، تبون مزور. هذا ما عندهم هما على بالهم بلي حنا ربحنا، on est les gagnants، on a gagné، ça y est، ça fait 3 ans اللي درنا حفلة ربحناهم aller-retour، بقى فيهم والو. ايوا قعدوا في هذيك la République، قعدوا مازالهم قاعدين في la République jusqu'à maintenant، chaque dimanche طون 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 يخرجوا مدنية ماشي عسكرية. دوك واحد داير كيما هكا شيباني هذا 1900 مش عارف ان هو تما، يعني هي ماشي عسكرية. روح تقرا مالك، ولا روح تخدم، ولا روح دير sport، ولا صافي 3 ans راهم تما مالك كل dimanche ça coûte l'argent هذه، فاهم؟ والله ايوا مازال لاصقين تما، خليناهم تما على بالك. والله 2019 12 12 2019 صاي ربحنا et cetera، خرجنا درنا حفلة كلينا شبعنا وليدي ال week-end غير سكت، اي خلاص بعد روحنا نخدمو et cetera. ايوا تبون طلع علينا الجديد، اقلب جيب هذه، ابني هذه، طلع هذه يا محمد en 3 ans. وهادو مازال راهم يحكوا اللبسه تاع مدنية ماشي عسكرية، وعندهم هذاك زيطوط، وعندهم هذاك دينا، وعندهم مازال عندهم هذاك السيدي هذاك مري، حاجة مريه فهمتني. كيما سمعتها انت ça fait 3 ans تسمعه دروك، زعما y a pas nouveau، y a rien. الجنرالات اللي عيط لك زيطوط، اللي عجبني زيطوط الجنرالات هذه اللي عندك les généraux صاي راحوا، كاين اللي دخل الحبس، كاين اللي هرب، كاين اللي هبل، كاين اللي مات، وعندنا une armée، une nouvelle armée، des nouveaux généraux فاهمني، ما يديروش العفسة تاع 45 ans. على ما حكيتها والله حنا عندنا les généraux اللي زادوا في التسعينات، والله في التسعينات هذا général، وهذاك زيطوط مازال هو هكذاك، هو الجنرالات ومنها لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله. Ouais. شكون شريف دي زاد؟ attends هكذا تولو كاع خضرين، تولو كاع زرقين، هكذا اللي يدخل يخاف. شريف دي زاد راه général دروك. شكون اللي ما راهش général؟ شكون؟ راكم كاع زرقين دروك، غادي غير اللي يدخل يخاف. والله pseudo تاع les dictateurs، فاهم؟ العياشة مساكين، هاي ميمي سيس، اش غادي نقول لك؟ واه سكرجي هذاك bien sûr. Oui هي باينة على بالك، راهي باينة. Promotion بابي، واه ça y est. هاي ça y est، راكم général دروك مليحة. والله العظيم ils sont bizarres باش نقول لكم، راهم يخرجوا بشي صوالح. هادي التالية، هادي انا هضرت عليها قبيله. هذه زعما غير التاليه، هذه عندهاش بزاف، 3 jours. هكا يقول لك باللي اللي عطوهم les Marocains راهم داروا معالقات مع اسبانيا، مع les Espagnols. العفسه تاع الغاز غادي يولي غاز marocain يكون عند les Espagnols. ولا كاريكاتير، دايرين une caricature هكذا صغيره، زعما تبون يبكي هكذا، يقول لهم علاش علاش، ولا cartable هكذا وعنده la vanne. هذاك المرخص هذاك رسلت له هكذا، قلت لهم واش من الغاز تاع المروك هذاك تحكي ليه انت؟ واش من الغاز اللي تحكي ليه انت؟ راهم يعطوهم في الحطب، c'est ça. l'Algérie حبست الغاز مع اسبانيا، راه كاين علاش نيشان، وحنا ما راناش نادمين. le gouvernement algérien ما راش نادم، قطعت معاك الغاز، عطي الريح كريك هنا تحبس. كيف خرج بالكاريكاتير هذيك ويد في اليد هكذا، العلامات زعما تاع المروك وتاع اسبانيا، وزعما جبروا الحل. le ministre des affaires étrangères تاع اسبانيا demanda باش يجي البلاد، راك فاهمني؟ demanda باش يجي البلاد pour، فاهمني، يقول بلي on est des voisins، on est des amis، وهاد المعالقات ما لازمش يحبسوا، y a un malentendu avec le premier ministre، bla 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 bla. واش غادي يصرا؟ À suivre، c'est tout، à suivre. والله تو انا كيحبسوا الغاز مع بلاد، c'est que فيها حاجه grave، فيها حاجه grave. راني نقول لك حاجه grave، ماشي غير هكذا وتحبس المعالقات انت مع بلاد، ماشي غير هكذا. وباش المعالقات يكونوا مثل ما نقولوا حنايا، يولوا العفسه زعما l'amitié و il faut pas، il faut oublier le passé et cetera. Nous les Algériens ما ننساوش، ما ننساوش. انت قاعد تجي هكذا normal à genoux tu demandes pardon، انا ماشي انا اللي غادي نسمح لك، انا عندي العفسه تاعك الشاشه والشيرات، عندك شكون اللي جا يهضر، ايوا الشاشه والشيرات يتلاقوا مريحين. الاخر هذاك عبد الله يقول لك non، هاد الكلاب هادو ما عندهم كلمه، il faut pas faire confiance وخلاص المعالقات. والاخر يقول لك نديرو معاهم معالقات، العفسه تاع des amis، والوقت اللي انا فيه on a besoin des amis، وتقعد هضره تاع جماعه كبيره تاع 50 مليون من شعب، والاخر راه يقارع السبنيولي هذاك راه déjà à genoux وراه يبكي وراه يقارع. هذه هي. انا ماشي زعما كيشفني ولا زعما نسمح له، انا j'ai pas le droit باش نهضر غير على روحي، ولا je prends une décision هكذا وحدي، اسمح لك يا صاي صاي. علاش راكم حاسبين نتوما l'Algérie زعما صدام حسين؟ L'anniversaire تاع صدام حسين نهار اللي دار 60 ولا 70، والله ما نكذب عليك، راك في عرش هكذا، راك ديناه فوق عود ابيض الذهب، 5 ولا مش عارف 10 تاع قصور معمرين ب les cadeaux، ولا بدينا فوق. حنا ما عندناش هاد الصوالح، بنروح وبنحميك، ما عندناش هاد الصوالح هادو. عمي تبون ما يقدرش il peut pas prendre une décision toute seule، ما يقدرش، il peut pas، فاهم؟ عنده تاني consigliere، وال consigliere عنده un autre consigliere، و l'autre consigliere الى un autre consigliere، وهي رايحه كاين مش عارف 40 واحد، تكون majorité 30 واحد يقولوا oui c'est bon نسمعوا له. انا je crois pas بلي غادي يسمعوا له، je crois pas. غادي تكون معالقه هكذا تاع voisinage، يقولوا جوارين voisinage، غادي تكون هذه المعالقه هذيك، اي y a pas problème، les touristes راحوا تعشاو. العفسه تاع الغاز لازم نحكوا عليها من بعد. راه كاين ال conflit تاع l'Ukraine، راه كاين ال conflit تاع الصهيون، راه كاين ثاني les Palestiniens، راه كاين الصحراوه، راه كاين نقولوا حنايا l'Afrique، راه كاين ثاني نقولوا حنا les Africains، tu vois، l'Afrique d'abord، les Africains d'abord. هادو زعما اللي انا معاهم واقفين، المالي، جيبوتي، je sais pas انا، كاع هاد المساكين هادو اللي عندهم une dette، وهاد la dette هادي وصلت حتى 200 مليار. وتبون il a dit، pas تبون، l'Algérie ماشي حاجة تاع un cadeau ولا نقولوا حنايا العفسة تاع la charité، non، هذيك العفسة زعما نخدمو في رحبه. داو كاع télex، ils ont pris des télex. هاد les Africains اللي حنا نسالوهم دراهم، tu travailles avec nous، ما ندير لك المعرفة مع les Russes، مع les Chinois، et cetera، تخدم بلادك et cetera، و la dette اللي عندك نتايا انا نمسحها لك. C'est donnant donnant، c'est pas de la charité. واللي قبلوا راهم في la liste، واللي ما قبلش انا مازال نسالوه. هذه هي، راك فاهم؟ اليدي انا normalement نكون في رباني خصني البلاد، انا normalement نكون في الحكومه. ولا وبالرونجيس هكا اللي يضرب coup de pied في الصدر، انا نطلع لي في هذوك يقول لك اه زوجوني، انا ماشي انا نتزوج مع poteau، هذوك اللي نبغيهم انا على بالك. ولا اروح شفت في روحك، انا غمض عينيك تشوف ودير يدك هكذا، غادي يعطيك العافية coup de pied في الصدر. هذا يمشي هنا الناس تخدم، انت جايين هنا صحيح قربتها ضحكه. C'est pas sérieux، غادي يقول لك hey، c'est pas sérieux ce que tu dis. Ils ont كيفاش؟ Ils ont tué un consul algérien à Gao par les sionistes avec complicité de Bni Malka. De Bni Malka. Ouais. Ouais, je sais pas. هذه عندها بزاف هذه شكون. Elle est déjà. راهي déjà la Russie راهي déjà في المالي، راهي في l'Afrique حسب ياك. Ils ont armé les Maliens avec des حاجة تاع défense، راهم يهضروا عليها ثاني هنا في la Hollande. Parce que les Maliens ما عندهمش هاد الصوالح، les Russes عطاهم كريدي وعطاهم لعبسه تاع antimissile، حاجة تاع portable et cetera، وحاجه غير من جديد، غير جديد، وداو كريدي. Oui، بوتين راه في ال sud، راه في l'Afrique du Sud، راح تما و عاود ولا. Il avait un rendez-vous important، راح تما وحكى. هذوك صحاب الشراك الفم هذو les Européens يقول لك il faut mettre Poutine en prison، il faut mettre Poutine en prison. الشراك الفم هذو اللي ما يسلكوش رواحهم، هاوليك بوتين حبس لهم الغاز، حبس لهم هذوك، راهم يموتوا بالجوع، الماكلة وما عندهمش. تحكي والله حتى وصلت دروك راهم يجيبوا الصوالح من الطليان ومن اسبانيا. Les Hollandais sont forts في كيما نقولوا حنايا في les fruits et légumes، les Hollandais ils sont forts في الصوالح، مكلاسين deuxième bien sûr. حاسب BlackRock. Oui, les Russes, ils sont là pour gagner. يقول لك oui la guerre راه عندها عام، واش من guerre؟ واش من هذيك؟ C'est pas une guerre هذيك، c'est pas une guerre. Poutine, il a frappé des installations تاع les armes européens et américains اللي حطوهم تما. ضرب هذيك البلاصه، ما ضربش les civils، ما ضربش. نقولوا حنايا شو تراك يكذبوا عليك. انا هو يقول فيها في les discours تاعه، يقولها مع les journalistes européens et cetera، les Américains راهم يروحوا تما. لا، tous les، اسمع، كاع les journalistes du monde entier راهم يروحوا la Russie، راهم يروحوا للروس، والروس راهم يعطوهم، نقولوا حنا، les visas touristiques et cetera، فهمني؟ وراه يحكي معاهم، راه يحكي معاهم، راه تيك توك راه غير هو. بصح les Russes, c'est interdit عليهم يروحوا، هادو des journalistes، interdit عليهم يدوا des visas journalistiques باش يهضروا مع بايدن ولا يهضروا مع les Européens ولا يديروا معاهم، نقولوا حنايا، فهمني، une conférence de presse et cetera. كاع les conférences de presse européennes et américaines, y a pas de Russes, y a pas de journalistes russes، ما كانش. Donc فيها ان كيفاش هما ils ont le droit d'aller، نقولوا حنايا، للروس pour interview، باش يديروا interview مع بوتين، و les Russes, ils ont pas le droit d'aller en Europe pour faire un interview مع هادو les Européens ولا هادو les Américains. هاي فيها ان، هاي فيها ان هما اللي ما يسواوش، هادو les Européens, les Américains هما اللي ما يسواوش. C'est eux les criminels, c'est eux, c'est leur faute. هما اللي باغيين la guerre هادي، c'est pas les Russes, parce que les Russes ما راح لهمش. Les Russes اللي راه في الروس، ماشي هو اللي راح l'OTAN، c'est l'OTAN اللي جاه les frontières تاعه، وهو قال لهم بلي j'ai le droit de me défendre، وخرجوا les Français: criminel، دار génocide، il faut l'arrêter, il faut le mettre en prison. تشرك الفم تاعهم كي داير، شوف بلادهم كي راهي. Quoi, la France زعما حاسب انت c'est une démocratie? La France, c'est une dictature. مالك؟ C'est une dictature، ما فيها لا liberté لا c'est discret. هاوليك خرجنا من العفسه تاع 49-3، بلع فمك. Quoi, tu vas aller voter? Mais non. كيما يقول هو يديروا. هذاك ماكرون ما راهش قاعد بالشعر، راه قاعد، اسمح لي، راه قاعد بغير الشعر. هما ils l'ont poussé باش يخرج هذيك la loi هذيك تاع 49-3، تخدم انت حتى يهرسوا لك دارك. هي راهي جايه العفسه تاع 64، تخدم jusqu'à 64, d'accord? من بعد un an après, 67 ولا 66 ولا 64 ولا 66، تخدم à l'âge jusqu'à 66 ans. من بعد يقلبوها لك 67 ans. راهم يديروا كيما راهم يديروا les Hollandais. Les Hollandais تاني كاين كيف كيف، واحد الوقت كانوا يخرجوا على 55 ans. Les Hollandais يخرجوا retraite على 55 ans، ولاو يديروا غير بشويه، كل خطره يزيدوا عامين، في 4 ans يزيدوا عامين، تفوت 4 ans يزيدوا عامين et cetera. تعرفوا وصلنا دروك؟ وصلنا à 67 ans. راهي 64، راهي 60، راهي 65 دروك، راهي 65. اللي يخرج retraite à 65 ans يدي la retraite تاعه، بصح راهم داروها العفسه تاع 67 ans. خرجت une loi 67 ans. هذه la loi غادي تخرج en 2024، وحتى واحد ما خرج برا ولا صورة à 67 ans. Ouais, غادي تخرج en نشوف 2024، غادي تخرج 2024 تاع 67 ans، وراهم يزيدوا غير بشويه بشويه. روح لجوجل، لما امنتنيش روح لجوجل وشوف les Hollandais وين تا يدوا la retraite تاعهم، غادي راسك يحبس، غادي راسك يحبس. Les Hollandais ما يخرجوش هكذا برا كيما تاعنا l'Algérie parce que ما يخرجوش هما، تقول راهم داير لهم libérer تاع الزطله ولا ما يخرجوش. قسما بالله العظيم يخرج كيما يقولوا، يقول لك oui d'accord, y a pas de problème, cool man. ما قريتكمش désolé. مازالكم تحكوا لي هذاك العباد. Oui. واه ايه واش ندير؟ Oui, l'ont fait شريف، oui داروها هذيك داروها. انا نقول لك ال sport كاش كيما ال sport، ال sport انا نقول لك la Coupe du monde حرموهم، la Coupe du monde حرموهم la Coupe du monde. وهادو les Qataristes هادو ما قالوا والو. La commission du football تاع l'Europe قال لك pas de Russes، les Russes ما يجوش يلعبوا la Coupe du monde، حرام عليهم. هنا تشوف باللي زعما y a une dictature, voilà, même في ال sport et cetera. و les Qataristes هذوك كيما يقول لهم يديروا، يعني normalement يقول لك non ما يروحوش هما ما نروحوش حنا، هذه هي. Si on était qualifiés, je crois بلي تاعنا les Algériens يقول لك ما يروحوش les Russes ما نروحوش حنا، non هما راحوا يجروا، فاهم؟ Oui. واش دير؟ C'est là, la guerre a déjà commencé, باش نقول لك، la guerre elle est déjà commencée. اش غادي نقول لك خويا، رانا في la guerre، حنا عندنا une guerre médiatique, une guerre فهمني psychologique, une guerre économique, même في les réseaux sociaux y a une guerre. حنا رانا في guerre دروك، حنا كي رانا نديرو les vidéos رانا واقفين مع بلادنا، راك فاهمني؟ انا واقفين مع l'Algérie دار ما على باليش بيك انت يا مروكي ولا انت تونسي ولا انت الاخر ولا هذاك، فاهمني؟ l'Algérie هي الاولى، ما كاينش حاجة اخرى. اللي سبنا نقول حنا notre président ولا notre gouvernement et cetera، هذا نطيحوا عليه ونسبوه. انا نشوفوا اللي عيطوا لهم الكلاب هذوك les Français، يقول لك le régime صال كي يهضروا على les Algériens يقول لك le régime militaire algérien، شوف طيح كي داير. وهذا يقول لك زعما qui va être un ami ولا زعما كي يجي معنا حوار et cetera. علاش حنا نسبوا في فرنسا؟ انا نسبوا فيهم؟ على بالك انت كنت تقول les Français تقول لهم بلي votre régime، غير تقول غير ريجيم تعرف ولا يضربهم تريسينتي. كيفاش la France c'est une grande démocratie. ماشي الفرونسي اللي يجي يهضر معاك، يجي يهضر معاك انت زيطوط يدبروا لك انت هذاك اللي عيطوا له المازدا، يدمر لك انت هذاك اللي عيطوا له الزربوط هذاك يدير روحه هو journaliste، تعرفوا شكون هذاك اللي يصرفوا عليه مسكين les Marocains قاعدين كي الكلب سلسلة، يعطوه 150 يعطوه 100 اورو وقاعد يبكي وراهم دراهمي ما عندي، يسربوا له نقولوا حنا غير les miettes باش يقبضوا في يدهم. عندك وين تروح انت؟ الاخرين يضربوا غير بالله، فاهمني؟ 50000 اورو، 150000 اورو، 600000 اورو وحده قلبوها والله في دارها عندها 600000 اورو. مين جبتيهم؟ عطاها لي صحاب القطر، عطاوها لي صحاب المروك، المروك هما اللي عطاوها لهم. Ils ont corrompu des députés européens هاد المغاربة هادو. عبو زمار عطاوها 150 اورو. خاطر على 200 اورو راح تتل الخالي، راح يجي مسكين. Tu vois، هادو اللي يرسلوهم لك يقعدوا يسبوا فيك ويسبوا لك في ارضك ويسبوا لك في ال gouvernement تاعك ويسبوا لك في ال président تاعك، يسبوا لك ثاني في le chef d'état-major تاع l'armée. يا محمد، شو شراه فوق ظهره؟ Les frontières تاع l'Algérie، السلاح الجديد، les appelés، les engagés راهم يموتوا، وهادو يقعدوا يسبوا فيهم. هاد الكلاب هادو، هاد المرخص هادو، هاد الحركة هادو، هاد الشرديمه هادو. بعد يجي غادي سيداتي سادتي، يا اختي يا خويا، يا اخواني، مانيش خوك انا. انت يا واحد المرخص زيطوط، مانيش خوك انا، وانت ما تهدرش au nom des Algériens. كاع يعرفوك بلي انت مرخص، كاع يعرفوك بلي انت حركي، كاع يعرفوك انت بلي t'as pas d'honneur. راك بحت البطانة تاعك يا واحد المرخص، كي انت كي هذاك الاومليت بالبيض، اومليت بالبيض هذاك البالو عيب زعما راه يسب في ال président de la République algérienne. هم بحال محمد هو ملي كان في مصاصي طماع تبون، il était déjà ministre تاع l'habitation. يخرج دروك عبله عبله عبله. ايوا انت معمر كاكا معاك والله، لا حول ولا قوة الا بالله. حرقوا رواحهم بيديهم ولاو شكامه تيري والله العظيم. غير vraiment شوف خلاص انا ندخل فيك، والله ندخل فيك. الله ينعلبوها عيشه هنا في هذه البلاد. انت ما تسبليش صوالحي، هادو صوالحي يا خويا. ها والله كي دايرين خرجك تاني دهينه. هذاك دهينه راهي déguisée، على بالك شفتوها la photo تاعه؟ يقول لك هذا دهينه، هذا م déguisé كي المرا في باري غير باش يخرج يشري. دهينه راهي déguisée، خاطر راهي déguisée شيباني. شو كيقول؟ احنا كنا نبغي نروح لفرنسا، ندي l'auto تاعي week-end، راني شحال 4 سوايع 5 سوايع راني في باري، ونقاري الاخر ونروح فاهم ناكل دراهمي ونروح لبارباس ونتمشى وندير السيلفي وندير les photos. Mais هما ما يقدروش يديروا هاد الصوالح، على بالهم شنو غيقرا لهم، على بالهم شنو غادي يصرى لهم، parce que على بالك فرنسا ما تقدرش تمدهم، ما تقدرش تمدهم، ما تمدهمش الجزائر، mais ما عندهاش une protection، ما عندهاش une protection كيما هذاك المازدا. هذاك المازدا منعوله باش يخرج هكذا ويدير الاخر. Non، كي يبغي يخرج لازم يقول لهم، يقول لهم قبل. ماشي متحكمين في صوالحهم، ماشي متحكمين في صوالحهم والو. تخرج انت ولادك، فاهم، في l'Europe عندك ولادك، تخرج انت ولادك تروح un jardin ولا تروح لديزني لاند ولا توصل ولادك l'école، الله الله، تروح للجامع تريح هكذا، فاهمني، صحابك هما ما عندهمش هاد الصوالح. هادو هما الحركة، الحركي راه يتمشى ويشوف موراه، يتمشى ويشوف موراه. هذاك المرخص، هذاك القنينه، هذاك اللي راه يدير في les lives ويسب في الجزائر et cetera، اللي راح له هذاك الولد وجبرة في القهوة وقعد يهضر معاه، هذيك القهوة ما راهش كاع يروح لها، et pourtant يسكن الفوق في chambre، يسكن الفوق في chambre de bonne، هذاك القنينه هذاك، tu vois. عاودي يقولوا واش يقولوا، والله اللي فيهم يكفيهم. بان نقول لك والله تاليتهم، شحال نقول لك، تاليتهم ماشي مليحة، انا مانيش باغي نشوفها والله. تعقلوا العفسة اللي قلت لكم باللي رشيد نقاص واحد الوقت ملي كان ياكل في روحه من هذه، قلت له لا، قلت له انت غادي تكون عندك la fin تاعك غادي تكون spectaculaire، وصرات. قلت له la fin تاعك غادي تكون spectaculaire. جابوا la photo تاعه عندها العفسة تاع 3 سنين هكذاك، وجابوا له la photo تاعه تاع دروك، il a pris un coup de vieux، تقول كاع ماشي هو رشيد نقاص. سمحوا لي الشاشة والشيلات، كاين واحد رسل لي هنايا، je pensais que c'était un garçon. شكون هذا؟ Peut-être sinon الزول هادي راه تخرط يا برك الثانية، هادي c'est باين كي دايرين جاي زعما جا في هادي راه ديرها هنا، ديرها هنا، ما تهضرش معايا انت في ال live privé، ما ديرليش العفسة تاع privé، خلينا من ال privé تاعك. Attends، تقول privé ياك، je vais entrer تاع ال privé. هاك شو جاي هذيك الاخر. C'est pas ça. Ouais. راحت هذيك، putain de merde. Attends. C'est la même. Plus, c'est quoi plus؟ قلعهم الكلب. شوف قلع ال commentaire تاع المخرج. جاني الاخر، non هذيك زعما il faut ouais pour le bannir. قلع الاخر يا صاحبي والله. Mais غادي نروح نجيبها دروك هادي، attends نجيبها بس هكذا، ندير هاك. Ouais. Non, non. Putain. قلعها مهرب على بالك، قالت لي غير هادي صار، قالت لي غير هادي محينا. Ouais. C'est dommage، كنا نشوفوا هذا شكون. Je sais pas، فهمني مخلطة أنا، مخلطت لي. Je sais pas، مخلطت لي أنا. Merde. Ouais. Oui, exactement, شريف. الشريف DZ. Oui، ياك داروها له، بقاو يتمشى هكذا في لندن. هراندو هكذا يتمشى، وصلوا له هابط هكذا، هضروا معاه راح يجري. راح يجري وكي لقى la police ولا ينعت عليه، نقول la police police la police. هما هكا. ايوا يقعدوا يترجلوا في، فهمني، في les vidéos، في les lives. يقعدوا يترجلوا هكا، c'est tout. أنا جحت على بالك. شادين شحال درنا 3h40 minutes، بزاف. ها والله les traîtres خو c'est حمروكي. Non c'est pas normal، هاد الناس هادو ما عايشينش normal، ما عايشينش كيما انت وانا، ما عايشينش العفسة تاع كيما انت وانا. جماعة السلام عليكم. بوراسك رايح. دوك نعطوها من على 5 minutes نعطوها. واحد لازم يريح. انا على بالك كريا يبسو بزاف بزاف، كريا يبسو نقول لك والله. واي واه il est temps ياك، il est temps واحد يروح. Qu'est-ce qui se passe? Il est quelle heure? 2 heures. Galaxy Store, YouTube. Non, c'est pas pour moi ça. Et là. Attends. شوية هكذا نروحو. شوية هكذا نروحو. سمعتوها كي تكلمت؟ Bon الشاشة والشيرات، اش غادي نقول لكم؟ هيا سلموا على رواحكم، اللي بغى يسلم على صاحبه ولا على اختاه ولا على la famille تاعه ولا على، هيا c'est le moment، c'est le moment، c'est le moment يا اخي. قصيرة شابه كانت ياك؟ Oui oui monsieur تبون bien sûr، هادي بلا هضره، بلا تخمام، والله بلا تخمام، بلا تخمام يا اخي. Oui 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 oui، هادي بلا تخمام، باش نقول لك. Les 3 heures. أو حبست الساعة تاعي، حبست. غادي نقول كيفاه حبست على 2 heures. ينعدينا حبست على 2h05. لازم ندير لها les piles. On voit pas le temps passer, bien sûr. C'est une bonne idée, là. Une bonne discussion, bien sûr. Voilà, Black Rock, كاك داير. Black Rock نعطوه تاني général. بالك je suis le seul زعما كاين هنا في les réseaux sociaux اللي الشعب تاعي كاع bleu، كاع bleu، راك فاهمني؟ الحمد لله. لا عاود شو كتب الحمد لله ولا كتب un ولا Black Rock، دير un وصاي، كتب un vas-y. Allez, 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 rien ne va plus. C'est la maison qui gagne. Rien ne va plus. Voilà. دروك راكم كاع bleu. يا با كاع des généraux. شكون اللي غادي يجي يهضر هنا؟ طيحوا عليه بالمطر. ومن بعد نجيبو une victime هكذا توليو تعلموا فيها هكذا تبلوكي. هذاك كي تبلوكي تحس روحك غاية، تولي غاية. شكون هذا؟ يعطيني الدين نمشي. السلام رانيا، فيها كي دايرة رانيا تاني نديروها général. هيا صاي كاع راهم général يا محمد. والله تزيد شوية غادي تبلوكوني على بالك. رانيا السلام عليكم، كتبي un تشوف الله يرحم الشوابين، الله يسيو حاجة. كتبي un الله يخليك باش نشوفو، باش نشوفو شحال صاري، ولا راهي منيشان ولا لا. نتوما باش تكتبوا un دابا لازمكم وقت. Voilà c'est bon، راكم كاع des généraux دروك، كاش كاع اللي يهضر معاكم. وهذا وين يجيو مساكين. اش غادي نقول لك، انا هضرنا 3 سوايع الاخر، والله 3 سوايع وشي حاجة. شحال راهي 3h06. هضرنا على كل شيء، ضحكنا، هضرنا شوية على la politique، هضرنا على شوية على sport، وشوية les blagues. تخيل هكذا شوية شوية، راك فاهمني. وان شاء الله نديروها جماعة هكذا وكاع يهضروا، tout le monde parle، فاهمني. واه نيشان. شكون هذا؟ ايه تمنيك كيف داير؟ شكون هادو؟ C'est bien comme ça قالك الاخر، قال لك les descendants de sorcières se moquant de nous. شكون هذا؟ شكون؟ Je sais pas. وهذا وين جا؟ تمنيك تمنيك ماشي عيب، حنا نقولوها normal في البلاد تمنيك، كيما نقولو حنايا في مشيت je sais pas والله ما كنت عليك وين. يقول لك العفسة تاع à minuit، انت جيتني à minuit، هذيك القرية هذيك ولا هذوك الناس هذوك ماشي حاجة عيبه. ما يقول لك جيتني انت à minuit، يقول لك جيتني في مصاصيط الليل، وهذه هضره normal. وحنا نقولوا العفسة تاع تمنيك نقولوها normal، ماشي حاجة تاعها entre gens بيناتنا et cetera. قالك طاحت بينا. شكون هادو les descendants de sorcières؟ شكون هادو؟ شكون هادو؟ روحوا لهم، روحوا لهم نعطوهم في الراس. C'est qui؟ Bon معليش، c'est bon c'est bon، وقيلا هذا هو الوقت، هذا هو الوقت. لازم نزيدو ساعة، c'est ça، لازم نزيدو ساعة. لازم نزيدو ساعة. Bon طحتو كاع ولا راكم بلوكين؟ الله بالك ياسر. لازم نزيدو ساعة parce que نشوف انا تمشى normal، الساعة تاعي راهي تمشى normal. Oui c'est aujourd'hui، لازم نزيدو ساعة. Il faut une heure de plus. Heureusement, يعني ما قلت لها. Ouais. وهضرنا 4 heures, c'est normal. صح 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 صح. Summer time, yeah. Summer time, يعني. Ouais. Yes, sir. Summer time. بصح نتوما عندكم la police sans pitié محينك. اللي قد بغيتيو عليه يا عمك ما يفهموش هادو les Américains. عباك les Américains كيحبسوك، تشوف la police موراك هكذا ب les gyrophares هاد الصوالح، لازم تخلي يديك في ال volant ولا تخرجهم من الطاقة، ها طفي كاع ال compteur، طفي كاع الموتور وتوري يديك بابو sinon تيرو عليك والله يقتلوك. والله واحد قال لهم oui، قال له عطينا هكذا يهضر معاه، قال له عطيني permis de conduire et les papiers de la voiture. سيد دا هكذا la boîte à gants، وال flic هذاك قال لهم gun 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 عطاه normal. والسيد هذاك قاعد يعيط مالك، ils sont sans pitié تما معاك ويا محمد. والله surtout les Noirs américains راهم يموتوا كي الدبان، غير يقدروا يقتلوا. بن عمي صاحبي la police كي دايرة c'est trop يا اخي، y a trop de bavures policières. و la police française كيف كيف داين هاد الصوالح من عند les Américains، ولا les Américains داين من عند les Français. ما نكذب عليك هذا بزاف. هاي فليتوكس normal يعطوهم normal هكذا تيري عليك. والله sans pitié هاد الناس هادو. Bon on a fait 4 heures شاشرة، on a fait 4 heures de live. 4 heures de live. كل واحد خدمت ماشي خير. 4 heures de live، 4 heures de live. شكون اللي غادي دروك يشوف la vidéo تاع 4 heures؟ ما كان حتى واحد غادي يشوف une vidéo تاع بابي دي زاد 4 heures. غادي نقلعها هاد la vidéo، مالا non نقلعها. هذاك les vidéos les lives عفسه تاع 1 heure، 1 heure 50 minutes، 4 heures. شبنت عندك شبنت والله راني جيعان. ضيعت لكم وقتكم 4 heures، قلعت لكم 4 heures من حياتكم. والله كنت تروح تشوف فيلم فيها l'entracte وفيها تخرج بالدا تاكل بوب كورن، تشرب غازوز، تحكي مع صحابك. Le film va commencer، allez تشوف الفيلم فيه ساعة ونص، فيه ساعة ونص. J'ai fait 4 heures de live. Non, il faut pas le refaire هذه. الاخر قال لي برافو، شنو برافو هذه؟ برافو. والله كاين اللي تزوجوا وزادوا الاولاد كان راحوا retraite. انا ندي في live، هذا ما بقى. Oh non, il est 2 heures, il est 3 heures. Ouais, mais c'est... L'autre, c'était plus que 3 heures, ça passe vite. Oui, الوقت يفوت بالخف. الوقت يفوت بالخف، بصح ما راكش نادم عليه. مانيش نادم عليه والله. الوقت مانيش نادم عليه. Non. Non مانيش نادم عليه. راك فاهم؟ Bon، شنو نقول لكم؟ شاشة والشيرات، il est 3 heures. Alors, bon week-end et bon ramadan. Bon ramadan. بالفرنسي. رمضان بلا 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 نشرب شوية الماء، تلفت لي على بالك. رمضان كريم وصحة فطوركم، ونتلاقوا غدوه، وغدوه تاني غادي تزيدوا تسوفروا. تروح تخدم مع ما تشرب ماء، ما تخمي الدخان، ما تشرب قهوة، ما تاكل يوم حماد. اش غادي نقول لك؟ الحمد لله، الحمد لله نشكر. انا غير نضحكوا d'accord. ايا شاشة والشيرات، انا نقول لكم صحة صحوركم، ونشوفكم ان شاء الله غدوه. À demain. ماكدونالد normal. هيا تهلاو في رواحكم d'accord، تهلاو في رواحكم. هيا ما تنساوش les vitamines هذه هي، وما تنساوش السحور. هيا ونشوفكم ان شاء الله demain d'accord. ان شاء الله. هيا ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله ربي يكون معاكم، ان شاء الله ربي يعطيكم الصبر، والله يفكركم الشهادة دينك، ما تنساش والله. هذه قول الحمد لله وصاي، اللي جاب ربي مرحبا بها، الحمد لله، نحمدك يا ربي والله. هيا نشوفكم الشاشة شيلات، هيا ليلة سعيدة، صحة صحة.